10 دقائق 1500 مستوطن مسلح كانوا بيحاصروا المغير. طب حوارة قصتها قصة، يعني مستوطنين بيجوا بيصلحوا سياراتهم في كراجات حوارة، بيجوا بيتسوقوا من السوبر ماركتات اللي موجودة، بوكلوا في مطاعم. دولة الاحتلال بتحاول توصل رسالة للعالم إنه الصراع الموجود هو بين شعبين. حدود بؤرتي أو مستوطنتي هي أين تستطيع أن تصل بقرتي. من 17 شاب فلسطيني بعد 7 من أكتوبر أطلق النار عليهم من قبل مستوطنين. اليوم أنت مطلوب منك إنه يعتدى عليك وأنت مستسلم، ممنوع تدافع عن حالك. في قرى المستوطن بفكر 500 مرة قبل ما يقرر إنه يدخل على هاي القرية. أنا اسمي أمير داوود، مدير عام التوثيق والنشر في هيئة مقاومة الجدار والاستيطان. احنا اليوم اللي حاولنا نعمله انه حاولنا نستعيد الكثير من الذاكرة مشان نسلط الضوء على حاضر ما يحدث اليوم، باعتبار انه حاضر ما يحدث اليوم هو امتداد لما حدث في الماضي. انا باعتباري عشت الكثير من المراحل اللي بلشت في الانتفاضة الاولى واوسلو والانتفاضة الثانية وما يحدث هذه الايام. يعني بقدر اقول انه الكثير من المراحل اعادت انتاج نفسها في الضمير الفلسطيني وبردة الفعل الفلسطينية الخالصة على الأحداث الوطنية. هي بالضرورة تراكم التجربة وتراكم الفكرة في مقابل الحدث. هذا بالضبط اللي حاولنا نسلط الضوء عليه ونستفيد منه في هذا اللقاء. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز أمير داوود. من ما قبل 7 أكتوبر وصل تقارب مقترحات وأسئلة ومواضيع، مقترحات أفكار تتعلق بالمستوطنات والنشاط الاستيطاني في الضفة الغربية. ما بعد 7 أكتوبر طغت الإبادة على كل شيء في الإعلام، ولا صوت يعلو فوق صوت الحرب في الإعلام. ولكن تحت مستوى أو مستويين من الإبادة هنالك نشاطات ارتفعت حدتها وازدادت عنفا وتوسعت استيطانا، وتم تهجير العديد من التجمعات الفلسطينية في مناطق سي، أو حتى التسبب بأضرار وغيرها من التفاصيل اللي في حوارنا اليوم رح نشوفها. بس بحب أطلع، وهذا هو السبب يمكن اللي تواصلت فيه مع أمير بشكل أساسي، إمتى المستوطن صار بهذا الشكل العنيف، أو إمتى المستوطن صار بهذه الشجاعة. لأنه حسب ما أذكر مش من بعيد، يمكن من ما يقارب 10 سنين أو أقل حتى، كان المستوطن أكثر جبنا، أقل عنفا، أكثر تواصل مع محيطه الفلسطيني. ولهيك في مجموعة من المعطيات واضح اللي هي كسرت هذه الحدة وكسرت هذه العلاقة، ونتج عنها الشكل اللي احنا قاعدين بنشوفه اليوم ما بعد 7 أكتوبر. واللي بس بحب نرجع نتذكر دائما اللي هما قبل 7 أكتوبر مشهد حوارة وحرق فعليا منطقة كاملة أو قرية كاملة، ودفع أهلها وتهديدها ودفع أهلها باتجاه التهجير. قبل ما نبلش بحوارنا بدي أشكركم مقدما على الاستثمار في محتوى تقارب ودعمه على الاستمرار من خلال الرابط اللي موجود في الوصف. شكرا مقدما على مشاركتكم أفكاركم مقترحاتكم للمواضيع وللضيوف في تقارب بفضل هذه المشاركة تحديدا بكون دائما أقرب لإلكم. وشكرا مقدما على مشاركتكم هذا المحتوى وكل محتوى ممكن يكون حدا مهتم فيه، مع حدا ممكن يكون مهتم فيه من محيطكم. وبهيك منبلش. أهلا وسهلا أمير. أقل الخسائر. أهلا وسهلا فيك يا صديقي. أمير، بس أنا بدي أنوه إنه التسجيل هو وان شوت، يعني من أول للآخر، ما في مونتاج، فما في اقتطاع. فمش رح أعطيك فرصة إنك تتهمني إنه اقتطعت إشي أو حدا يقول اقتطعنا إشي، فالحوار كامل زي ما هو. تمام ما في مشكلة. أهلا وسهلا فيك أمير، ويعطيك ألف عافية. إحنا بالعادة في تقارب نترك الضيف يعرف نفسه زي ما بحب، في سطر بكون مكتوب عنك على جوجل، فأعطينا إياه باختصار الممل هذا، واحكي لنا قصتك. تفضل. أنا اسمي أمير داوود، أنا مدير عام التوثيق والنشر والمعلومات في هيئة مقاومة الجدار والاستيطان. يعني أنا موجود في هذا المكان، يعني في هذا العمل من 2 سنين تحديدا. يعني
منهمك ومنغمس في موضوع توثيق الانتهاكات. وممكن في هاي السنتين للمصادفة يعني ازدادت الانتهاكات بشكل قياسي. يعني هو ترافق وجودي في هذا المكان مع تزايد رهيب في الانتهاكات المسجلة على كل تصنيفاتها. يعني ممكن كمان يعني هذا الكثافة في الانتهاكات يعني أعطتني الكثير من الخبرة في التعامل مع تصنيفات. احنا نتعامل مع كثير تصنيفات، وهي تصنيفات متداخلة ومعقدة، باعتبار انه عملية توثيق الانتهاكات في اكثر من مستوى. يعني ممكن لقدام اثناء الحديث رح نحكي عن كيف بيتم التوثيق وكيف ايش هي تصنيفات هاي الانتهاكات. ولكن بالمجمل قبل وجودي في التوثيق كنت بشتغل في موضوع التخطيط. هو مجال شوي بعيد ولكنه يعتمد بشكل كبير على مخرجات التوثيق، باعتبار انه العملية التخطيطية هي تعتمد على المعطيات وتعتمد على الأرقام، وبالتالي في تداخل ما بين المكانين اللي أنا اشتغلت فيهم على مدار سنوات طويلة في الفترة الماضية. طيب أمير، أنت من وين؟ أنا أصلا من قلقيلية، بس أنا يعني من 4 سنوات متواجد في رام الله، يعني ساكن بشكل كامل في رام الله، بس الأصل أنا يعني من قلقيلية. وكل سياق شغلك أو نشاطك في مساحة الاستيطان هو طالع في له قصة، ولا في له دافع، ولا هو مجرد شغل؟ هو مجرد شغل، ولكن في قصة طريفة هي قادتني للعمل الحكومي. أنا أصلا في العام لما تخرجت من جامعة بيرزيت أنا بلشت أشتغل في مجال الصحة النفسية في العام 2003. العام 2003 كان هو الترند في هذيك الفترة هو موضوع الصحة النفسية والصدمات، باعتبار إنه كنا طالعين من اجتياحات وبناء الجدار والتفاصيل. فكانوا في اعتقاد عند الغرب إنه الشعب الفلسطيني تروماتايزد، مصدوم، وبالتالي استثمروا بالكثير من الملايين لمعالجة الصدمات النفسية اللي خلفتها الاجتياحات وجدار الضم والتوسع. فأنا أول ما اشتغلت بعد الجامعة اشتغلت في مجال الصحة النفسية، في برامج للتدخل مع الناس، وتحديدا في المناطق المتضررة من الجدار ومن اعتداءات الجيش. اشتغلت في مجال الصحة النفسية 5 سنوات كاملات. بعدين حسيت انه انا يعني استنزفت في هذا المجال. بالصدفة في هذيك الفترة وكالة الغوث طرحوا وظيفة في قلقيلي، فأنا رحت قدمت لهذا الوظيفة. وكان يتطلب من متطلبات الوظيفة امتلاك مهارات في التخطيط، انه تكون تعمل خطة تنفيذية ويكون عندك تصورات عن التخطيط. فبلشت ادرس، انا ما عنديش اي معلومة عن موضوع التخطيط، بلشت ادرس بشكل مكثف جدا في موضوع التخطيط وبناء الخطط والاهداف والتقييم والمتابعة، وبلشت اكتشف في هذا العالم المرتبط بالتخطيط اللي انا حقيقة يعني جديد عليه. بعد دراسة ممكن 2 شهر في موضوع التخطيط رحت على مقابلة واكتشفت انه الوظيفة مبيوعة لواحد من اللي بيشتغلوا اصلا في المؤسسة هناك. دخلت على مقابلة، سألوني اول سؤال فبلشت اجاوب. انا الي 2 شهر بدرس يعني مثل اللي علي توجيهي. فلما بلشت اجاوب 2 اللي بيقابلوا فيي صاروا يحكوا مع بعض. هذه كانت اول رسالة انه الجماعة مش كتير مهتمين انا شو بقول يعني. فثاني سؤال بنفس الطريقة طلعت من الغرفة وأنا محبط. يعني هاي مادة أنا إلي 2 أو 3 شهور يعني بدرس عليها بشكل يعني في التوجيه ما درستش هيك، يعني عارف أنت كيف. فلكاني واحد برا فبقول لي كيف المقابلة؟ قلت له والله حسيتهم يعني أنا مش عارف، يعني أول مرة بفوت على مقابلة اللي بيقابلوا الناس بيحكوا مع بعض ومطنشين اللي بيحكي. يعني قال لي أنت مش عارف هاي وظيفة أصلا معطينها من فترة لحدا ثاني. فروحت محبط. بس ايش روحت امتلك ما قرأته في موضوع التخطيط. بعد اقل من شهر وزارة التخطيط اعلنت عن وظائف، فرحت قدمت فاخذت الوظيفة في وزارة التخطيط. وبدأت رحلتي مع الحكومة. اشتغلت في مجال التخطيط الحكومي في وزارة التخطيط 5 سنوات. بعدين قررت الحكومة انها تحل وزارة التخطيط وتوزع إداراتها وملفاتها على الوزارات والمؤسسات الأخرى. فكان حظي
اني جيت على هيئه مقاومه الجدار والاستيطان. الهيئه قالوا لي احنا في عندنا هيكليه جديده وفي عندنا بوزيشن له علاقه بالتخطيط، فشو رايك تيجي تمسك ملف التخطيط في الهيئه؟ فبدات الرحله يعني بهذا الشكل. فجيت مسكت ملف التخطيط في الهيئه، في هيئه مقاومه الجدار والاستيطان، تقريبا 5 سنوات، لحين ما تم يعني تكليفي من جديد في موضوع التوثيق. قبل سنتين بالضبط مثل هذا اليوم في العام 2022 بدأت في ملف التوثيق وتوثيق الانتهاكات على كل مستوياتها لوصلنا، يعني لوصلنا لهذا المكان. فهي الرحلة من اللحظة الأولى كانت رحلة يعني طريفة شوية، يعني كيف تداخلت الأمور في سياقات تقودك في الآخر لمكان بتحسه هيك كان في ترتيب غامض بشكل معين مشان توصلك الأمور للمكان اللي أنت موجود فيه يعني. بالتوفيق دائما. عندي استفسار أو سؤال فضول. هيئة مقاومة الجدار كانت تعرف الهيئات الحكومية هذه اللي بتم إنشائها، طلعت تشتغل في موضوع فعليا الناس مكسورة فيه فما نالت اهتمام الناس، أو بعتقد على مستوى عام فعليا ما كانش واضح أهميتها، بس بآخر سنين هيك برزت أو صار في على مستوى المعطيات صارت مرجع يمكن أكتر من مجرد فكرة التصدي للمستوطنين أو التصدي للجدار أو تنظيم فعاليات. فبعتقد أنه بهذا المرجع بالنسبة لإلي بهذه المساحة برزت عندي. وانت بتحس هاي بما انه لك 7 سنين انت دخلتها وكانت هيئة مقاومة الجدار قوية على مستوى العامة، يعني على مستوى الأثر، ولا خلال فترة وجودك فيها صار الأثر الأكبر أو زاد أثرها؟ أنا بعتقد الهيئة كان لاستشهاد زياد أبو عين رئيسها الأول أعطى الهيئة زخم كبير، نظرا أنه لأول مرة يعني شخص بدرجة وزير على رأس هيئة فلسطينية يستشهد في الميدان. كان في مواجهات في قرية ترمس عية، وهي يعني حتى هذه اللحظة هاي المنطقة من أخطر المناطق، يعني الوصول لهي المنطقة بجانب ترمس عية وتحديدا يعني المنطقة اللي أقامت دولة الاحتلال مستوطنة حومش والبؤر الاستيطانية، مستوطنة شيلو والبؤر الاستيطانية اللي تحيط بشيلو على أراضي ترمس عية، من أخطر المناطق. شيلو فيها مستوطنين متطرفين جدا، يعني جوهر شبيبة التلال موجودين في هاي المستوطنة وفي البؤر المحيطة فيها. وبالتالي استشهاد زياد أبو عين في العام 2014 في شهر 12 أعطى زخم كبير أولا لاسم الهيئة، وثانيا للبرامج اللي تنفذها الهيئة. الهيئة هي بدأت بأشكال مختلفة. أولا بعد ما تم إقامة جدار الضم والتوسع في العام 2002، يعني صدر عن محكمة لاهاي اللي هو قرارها الشهير أو الرأي الاستشاري الشهير بتجريم الجدار وبعدم قانونيته والمطالبة بوقف الجدار. كان هناك رأي استشاري غير ملزم. هذا الرأي عمل هزة كبيرة في العالم. على أثره السلطة قررت أن تنشئ جسم وطني مرتبط بمقاومة الجدار والاستيطان. كان أيامها على شكل وزارة دولة، وملف مرتبط بالجدار والاستيطان كوزارة دولة. تغير الملف على مدار سنوات، يعني من العام 2004 وحتى العام 2014 دخل في أكثر من مسمى، مرة وزارة دولة، مرة ملف في وزارة الزراعة، مرة ملف تابع لمجلس الوزراء. في العام 2014 قرر الرئيس أبو مازن تحويل هذا الملف إلى هيئة تتبع منظمة التحرير، وتم تكليف الشهيد زياد أبو عين بقيادة هذا الملف كرئيس لهيئة مقاومة الجدار والاستيطان. استشهد زياد أبو عين في هذه المرحلة. عملية الاستشهاد أعطت زخم كبير للهيئة ولجدية التعامل بجدية مع الهيئة، سواء من المؤسسات الوطنية الفلسطينية، يعني حتى على مستوى الموازنات اللي تم صرفها للهيئة بعد استشهاد زياد أبو عين كانت ترتقي حقيقة لمستوى الملفات اللي تنفذ. الذروة الثانية كانت في عمل هيئة مقاومة الجدار والاستيطان هو معركة الخان الأحمر. الخان الأحمر في العام 2018 قررت دولة الاحتلال أن تهدم الخان الأحمر. تصدت طواقم هيئة مقاومة الجدار والاستيطان لجرافات الاحتلال في اليوم الأول اللي حاولت أنها تشق طريق
من جهة معالي أدوميم وحتى الخان الأحمر تصدوا لها يعني بالصدور العارية، ودارت معركة وتم الاعتداء على موظفين الهيئة أمام كل العالم. وكان يعني للمصادفة كان هناك كثير كاميرات وكان كثير صحفيين. المعركة كانت معركة شديدة، تم الاعتداء أولا على سكان الخان الأحمر، تم الاعتداء على نساء الخان الأحمر، ومن ثم على موظفين الهيئة بشكل وحشي. في يومين كانت القضية شبه مدولة في العالم، كل العالم بيحكي عن الخان الأحمر نتيجة المشاهد اللي خرجت من اللي سميناها إحنا يعني مجازاً عند موظفين الهيئة معركة الجرافات، لأنه شباب الهيئة قعدوا في صحن الجرافة، وأجت قوات القمع ضربتهم في صحن جرافة الاحتلال. فكان بعدين صارت عملية مبيت متواصلة على مدار شهور طويلة داخل الخان الأحمر، حتى صدر قرار المحكمة العليا الاحتلالي بتأجيل عملية الهدم. ثم صدر قرار من المحكمة الجنائية الدولية، وهو مش قرار، هو رأي، قال إنه إذا تم هدم الخان الأحمر فهذا يعتبر تهجير قسري، وهو يعتبر أيضا جريمة حرب. فكان هذه معركة الخان الأحمر كانت ضربة أخرى لعمل الهيئة، أعطتها مصداقية، أعطتها يعني مكان مميز جدا حتى في وجدان الناس، لأنه كان في إنجاز. أي منطقة، أي قرية بيتم الاعتداء عليها من قبل المستوطنين كانوا شباب الهيئة يكونوا متواجدين في ذات اللحظة. هذا كمان أعطى علاقة حميمية مع المواطنين في هذه المناطق، اللي هي المناطق الخاصرة الرخوة للضفة الغربية، اللي بتتعرض دائما لاعتداءات المستوطنين وللجيش ومصادرات الأراضي. وبالتالي صارت هذه العلاقة الجميلة بين الطاقم العامل بالهيئة واسم الهيئة ووجدان الناس في الشارع بشكل عام. طب أمير، أنت لما بتحكي بنزلوا شباب الهيئة، في بالي هو الشباب اللي بتنزل توثق، تدعم الناس، أو تحضر عشان توثق مرة تانية. أنا في بالي هيك، بس شو نوعية النشاطات اللي أنت بتكون لما بنزلوا فعليا شباب الهيئة، غير فكرة التصدي أو دعم فعليا اعتصام في داخلي عنا موجود؟ احنا في عنا اللي هو دائرة أو ملف كبير، اللي هو ملف العمل الشعبي. العمل الشعبي وظيفة الشباب في هذه الدائرة هو التواجد في المناطق اللي يتم الاعتداء عليها، خوض مواجهة مع الجيش ومع المستوطنين بالصدور العارية لمنع تقدم المستوطنين وتقدم الجيش للهدم. مرات كثيرة ننجح في منع المستوطنين من اقتحام قرية، من هدم بيت، من مصادرة ممتلكات، ومرات كثيرة تكون قوة وغلبة جيش الاحتلال نتيجة يعني قدرتهم على القمع وقدرتهم على الوحشية، يعني بينجحوا في تنفيذ مهماتهم. ولكن في مرات كثيرة الشباب يعني بالصدور العارية بوقفوا هذه المخططات، وتحديدا في موضوع إقامة البؤر الاستيطانية اللي يتولى عملية إقامتها المستوطنين. دائرة العمل الشعبي هي وظيفتها في مجموعة من المحاور، ولكن أهم محورين هو تنفيذ فعاليات شعبية في المناطق المتضررة، استخدام متضامنين أجانب، استخدام نشطاء مقاومة شعبية فلسطينيين لهذه المناطق، تنفيذ مسيرات فعاليات في مناطق مصادرة، في شوارع التفافية، التواجد مع المواطنين اللي بيتم الاعتداء عليهم أو بيتم تهديدهم بإزالة تجمعاتهم أو خيامهم أو بركساتهم أو مواشيهم. وبالتالي هي أكثر يعني تواجد جسدي من قبل الموظفين في هذه الدائرة مع الناس، هذا إلى جانب طواقم التوثيق والطواقم القانونية. لا، أنا هون بحكي عن العمل الشعبي، أنا بحكي عن الشباب اللي بتنزل لحماية والدفاع عن الناس في الميدان وفي المناطق اللي تتعرض للانتهاكات. هلا وانت قاعد بتتذكر وانت قاعد بتحكي، بخطر لي فعليا انه في قرية دارسيد كوفين
في مستوطن اجا وعمل يعني عم بيعمل حالة او بيعمل قلق بالطريقة اللي هسه بنحكي فيها طوال الوقت. بس بخطر لي كمان انه لولا فعليا تدخل هيئة المقاومة والجدار، انه لما انحكى انه هيئة المقاومة وهيئة الجدار قاعدة بتيجي والشباب قاعدين بيجوا وكذا، فاعتقد انه كمان بجانب غير قضية التوثيق او حتى تنظيم الشيء الشعبي، مجرد فكرة اعطاء دفع للناس لا ترفض هذا الاشي، انا بعتقد هذا من أهم الأشياء هسه، بس بخطر لي بسياق اللي بنحكي فيه. طيب أمير، خلينا نستكمل التعارف. كيف بتحبش يتم تعريفك؟ بحبش يتم تعريفي كموظف حكومي عادي. أنا أكتسب حماستي في القدوم للعمل كل يوم بالرغم من كل الظروف الصعبة بسبب خصوصية هذه الهيئة وخصوصية الملفات اللي تعمل عليها هذه الهيئة. هذه هيئة مش موجودة في كل العالم، ولا دولة في العالم فيها إشي اسمه هيئة مقاومة الجدار والاستيطان. يعني هذه هيئة مميزة. الخصوصية اللي موجودة فيها هي خصوصية يعني تقترب من القداسة نتيجة الملف اللي بتشتغل عليه. هو ملف وطني بامتياز. طبعا يعني كل شيء بنشغل في البلد هو وطني باعتبارك أن تنفذ يعني شيء له علاقة بمستقبل الفلسطينيين وبمستقبل ما تطمح له. ولكن الهيئة فيها خصوصية. يعني أنا يعني دائما يعني بحبش اني انا انحشر في زاوية الموظف الحكومي. الموظف الحكومي الملتزم بدوام من 8 ل3 وبعدين تنتهي العلاقة الوظيفية مع ما يفعله. انا مرات كثيرة بنداوم جمعة وسبت ومرات كثيرة بنداوم في الليل نتيجة يعني مرات في متغيرات في الميدان بتصير تفرض علينا ان احنا نتواجد على مدار الساعة في المكاتب. يعني هي ممكن المؤسسة الوحيدة في فلسطين اللي تبقى مكاتبها يعني مضاءة على مدار الساعة في بعض الأوقات، وهذا الشيء مش موجود في أي مؤسسة ثانية. المؤسسات الثانية على الساعة 3 الموظفين بغادروا بسلام وبسعادة، انتهت مهمتهم الوظيفية. ولكن هذه الهيئة أي حدث بصير تجمع بدوي بتم تهديده من قبل المستوطنين، هذه الهيئة ما بتنمش، الموظفين بروحوش. هذا هي خصوصية هذه الهيئة وجمالية هذا. أنا بتذكر قبل سنتين أجا خبر إنه في تجمع بدوي بفكر إنه يرحل من منطقة لأنه مستوطنين هددوهم. الاستنفار اللي صار في الهيئة على خبر إنه في تجمع بدوي بفكر إنه ينقل مكانه من مكان لمكان آخر كان استنفار يعني لا يمكن تفسير جماليته، لأنه عن جد هو يتجاوز العلاقة الوظيفية ويتجاوز اعتبار أنه من يحملون هذا الملف هم موظفين حكوميين. إحنا موظفين حكوميين، ولكن هذه الهيئة بتعطيك خصوصية تتجاوز فيها كونك موظف حكومي. أنت ما في موظف حكومي يعني بيشتغل بالطريقة اللي بيشتغلوا فيها موظفين الهيئة. ممكن بعد الحرب يعني صار في عندنا ظروف جديدة، الواقع خطر. المناطق اللي كنا إحنا نتواجد فيها دائما للأسف بطلنا نقدر نتواجد فيها، وتحديدا بعد الحادث اللي صارت مع موظفين الهيئة. موظفين الهيئة 2 من كوادر الهيئة اختطفوهم مستوطنين في بداية الحرب وعذبوهم على مدار يوم كامل. عذبوهم بكل ما تتخيلوا وما لا تتخيلوا في 20 ساعة اللي تم اختطافهم فيها، لدرجة أنهم باتوا في مستشفيات يعني فترة طويلة بعد ما تم الإفراج عنهم. عملية الاختطاف والتعذيب كانت يعني بمراقبة الجيش، وكأنه الجيش كمان يعني كان سعيد أنه بيتم تعذيب موظفين الهيئة. قبل عملية اختطاف موظفين الهيئة هجموا المستوطنين. يعني كان عندنا في تجمع بدوي شرق رام الله أول الحرب، كان المستوطنين بيهددوهم لازم ترحلوا، وأطلقوا النار عليهم وهددوهم وقطعوا المي عنهم وإلى آخره. قرر طاقم الهيئة أنه يبات هناك على مدار الساعة لحماية التجمع من اعتداءات المستوطنين. في بداية الحرب يوم 11/10 بالضبط هجم المستوطنين على الساعة 3 صباحا على موظفين الهيئة المتواجدين، وأشهروا السلاح عليهم وهددوهم، وانسحب المستوطنين. في اليوم الثاني تم اختطاف الشابين وتم تعذيبهم. احنا اليوم كثير من المناطق اللي كنا نتواجد فيها مش قادرين نوصلها، لأن المستوطنين أعطيوا صلاحيات كبيرة جدا في هذه المناطق، وبالتالي الوضع صار خطير وشائك وبكثير محاذير يعني ظهرت بعد الحرب.
طب أمير، الكف الأول اللي أكلته وعملك فلسطيني فاعل من الاحتلال؟ وأنا عمري 14 سنة كان وقعت اتفاقية أوسلو. كنا بانتظار أن تأتي القوات الفلسطينية على قلقيلي. فكنت أنا ماشي في الشارع. وكان يعني على ما أعتقد ضايل أسبوع وبنسحب الاحتلال من المدن، يعني من قلقيلي تحديدا، وبتدخل القوات الفلسطينية. أنا أتذكر الحادثة يعني تماما يعني. فأنا كنت ماشي في الشارع، فجاي دورية جيش إسرائيلي. أنا مش منتبه للدورية، أنا جاي مسرع. أجت جيت أنا بالمصادفة قدام الدورية، فهو فتح الزمور علي. أنا يعني جيت على الجهة الثانية من الشارع، فنادوا علي، فتحوا الباب اللي ورا ونادوا علي. أنا رجعت. الأربعة اللي قاعدين ورا، ده بتتذكر الدوريات القديمة كان بيكونوا أربعة قاعدين ورا، بيفتحوا الباب وبنطوا هيك برا بسرعة، بيلحقوا الشباب. فنادوا علي، فأنا رجعت، والأربعة مسكوني ودخلوني جوا جوا الجب، يعني جوا السيارة، وبلشوا ضرب فيي ووروني برا الجب. قبلها بساعة، قبل هذه الحادثة بساعة، كنا عاملين شيء على صعيد المدرسة، نشاط وطني على صعيد المدرسة. فكان التنظيم معطيني رسالة شكر. كان عمري 14 سنة. كان التنظيم معطيني رسالة شكر، مش حاطين اسمي، حاطين رمز باسمي، انه نشكرك على جهودك الوطنية والى اخره. وكانت الورقة في جيبتي، عارف انت كيف. فانا قبلها بنص ساعة اعطوني اياها وانا مبسوط فيها وحاط الورقة في جيبتي، مع انهم طلبوا مني امزحها. يعني هي هذا شكر، بتقراها وبتمزحها. يعني كان ايام بذهنية الانتفاضة الاولى يعني. وانا ما مزعتش الورقة، خليت الورقة في جيبتي وماشي في الشارع. ضربوني، والله ستر انه يعني ما فتشونيش يعني، وشافوا الورقه هاي موجوده معي. كان يعني حملوني واخذوني معاهم يعني، ودخلت السلطه وانا موجود يعني في مكان ثاني. ولكن هاي من التجارب اللي يعني بتذكرها منيح. طب هاي التجربة شو تركت أثر فيك؟ تعرف لما ضربوني، طبعا هم 3 أو 4 اللي قاعدين ورا، سحبوني ضربوني، وبعدين هيك يعني رموني على الجهة الثانية. أنا يعني فيش حدا ما بيخافش من الجيش، وتحديدا انت بتحكي عن 4 5 في دورية، يعني هدول يعني قادرين انهم يعملوا فيك اللي بتتخيل واللي بتتخيلوش. لما ضربوني ووروني برا السيارة، فأنا وقفت بقول له، بعرفش من القوة هاي أجتني، فأنا بقول له يعني شو بدك هيك يعني بهاي الطريقة. فهم عاودوا استنفروا كمان مرة، بس بعرفش ليش عاودوا سكروا الباب وراحوا. بس أنا يعني في هاي اللحظة ال5 ثواني تلبستني قوة ما بعرفش من وين أجت، إنه أنا يعني احتجيت بما أمتلكه من أدوات الاحتجاج يعني في هذيك الفترة، إنه أقول له يعني أنت شو بدك أو إشي مثل هيك يعني احتجاج صوتي قدام الجيش. هذه الذاكرة. اكتشفت بعدها إنه في كثير من المواجهات اللي بتصير بين الشباب، وهي مواجهات يعني مش مسلحة، هي بتكون عبارة عن شخص مدني تماما، بس هو موقف قدام كتيبة جيش وبتحداهم. صرت أفهم أنا هاي القوة اللي الفرد بيمتلكها قدام قوة غاشمة من وين عم تيجي. هي قوة غامضة، قوة لا يمكن تفكيكها ولا يمكن تفسيرها، شايف علي؟ ولكن الفلسطيني بإمكانه إنه يدرك هاي القوة تحديدا من وين بتيجي، أو ما بدركش من وين بتيجي، بس هو يستشعر هذه القوة في اللحظات الضاغطة أو في اللحظات الصفرية ممكن. وعليها قيس كثير من التجارب كمان. تعرف بالمشهد نفسه اللي أنت بتحكيه بضل يلفتني، خاصة لما بشوف الاشي في الإعلام، كيف في شباب صغار بكونوا قاعدين بدفش الواحد حاله دفش بروس أصابعين جريه لقدام. يعني بكون في حدا قاعد بصيح على الجندي، وفي حدا ولد صغير أو شاب صغير قاعد بدفش حاله دفش. فدايما بتطلع على هذا المشهد إنه في حدا قاعد بكسر حالة الخوف والجدران الخوف اللي زرعها الاحتلال على مدار طول الوقت، وبيحاول يخلق هاي العلاقة الندية إنه أنا هيني موجود هون.
يعني وهذا المشهد دائما ولا مرة كان فعليا كنت أطلع عليه عادي وأقعد أركز بملامح الشباب الصغار أكتر من الشباب اللي مثلا ممكن يكونوا بيهتفوا أو بيصيحوا بوجه الجندي أو هيك. دائما في مجموعة من الناس اللي هيك بتكسر الحاجز شوي شوي مع الاحتلال. بالضبط. هاي النقطة هي يعني أنا أستشعرها وشعرتها كثير. أنا وأنا صغير، أنا حدا عشت الانتفاضة الأولى من 87 لل 95، عشتها أنت بكل مواليد أي وجدان. سنة؟ مواليد 80. العمر كله. عشت الانتفاضة الأولى بكل تفاصيلها، وأنا يعني من ناحية شعورية أحن دائما إلى زمني النظيف، وزمني النظيف هو الانتفاضة الأولى اللي هي وجدان الطفل اللي عاش هاي المرحلة. فكنت أنا دائما وأنا ولد صغير بقول كيف هذول بيسترجوا يضربوا حجار وبيسترجوا يعملوا كذا، وليش مش خايفين من انهم ينطخوا، مش خايفين. احنا لسه هاجسنا في الانتفاضة الأولى كان انه الجيش يمسك وكسرك، يعني ما كناش كتير بنخاف من فكرة انه تنطخ او انه يصير اي شيء ثاني. كان الهاجس الاكبر انه تنمسك ويكسروك، لانه كانوا بيستخدموا قوة يعني فظيعة في قمع الشباب. التكسير كانت يعني بشكل متطرف ومتوحش. فيوم كنا احنا اولاد صغار في بدايه الانتفاضه، كان يعني لسه الوضع بخوف، فكان منع تجول في الليل. فكنت انا واولاد الحاره، كنا 7 سنين و8 سنين و9 سنين. وطبعا كانت الدوريات والمستوطنين بمروا من حارتنا، ما كانش فيه الشوارع الالتفافيه، كانوا المستوطنين من داخل المدينه بمروا. مشان هيك كان في كثير تكسير سيارات للمستوطنين في هذيك الايام. فانا بعرفش شو اللي صار معي، لقيت حالي في هذه اللحظة اللي أنا موقف في الشارع في منع التجول وفي الليل، بجيب في الحجار وبسكر في الشارع. طبعا ما حداش كلفني بمهمة إغلاق الشارع، عارف أنت كيف؟ فأنا رحت بلشت أحمل في هالحجار وهالكراتين وأسكر في الشارع مشان الجيش لما يجي يلاقي الشارع مسكر. طبعا كان الجيش بيستنفر لما يتم إغلاق طريق ولا يعني ينضرب حجر، يعني عارف أنت كيف؟ فأنا في هاي اللحظة اكتشفت بالضبط فكرة إنه هذه القوة الغامضة اللي تزيح الخوف جانبا، شايف علي؟ أصلا هي أعتقد لها علاقة بالأدرينالين، يعني الأدرينالين هو الشيء الوحيد اللي يتغلب على الخوف. فأنا لقيت حالي مفعم بالأدرينالين وبلشت أسكر في الشارع. فتاني يوم أجوا شباب أعتقد هم من نشطاء كانوا في الانتفاضة الأولى، فقالوا لي مين قال لك تسكر الشارع؟ قلت لهم هو يعني لازم حدا يقول لي إن أسكر؟ قالوا لي طبعا، هو تفكر الدنيا فوضى؟ ممنوع تسكر الشارع الا لا يجي حدا من الشباب يقول لك سكر الشارع. فكانت هاي تجربه طفوليه، عارف كيف؟ هي فقط يعني تلتقي تماما مع الفكره اللي انت بتقول فيها. انت بتلاقي حالك قوي، كيف بتعرفش، عرفت كيف؟ طيب خلينا نستكمل نفس الشيء. وين مش الكف الاول، وين او شو شكل الملامح المستوطنة الاولى؟ كان عندي فضول، هذا ما قلت لك شيء على التلفون، بس حتى من الاساس انا بالنسبه لي كانت هاي الضواوي الصفر اللي بعيده او كل ضوء اصفر بعيد هو مستوطنة. يعني حتى الواحد بس طلع برا بس يشوف هيك مجموعة مثلا أضوية صفرة بتكون موجودة بشارع ولا بكومباوند ولا بمبنى سكني واسع، برجع بذهنه مباشرة فكرة المستوطنة. بحالتك أنت شو كانت المستوطنة؟ في بدايه التسعينات ابوي راح ضمن اراضي في المنطقه الجنوبيه، المنطقه الشماليه من قلقيلي، ضمن اراضي جوافه وخوخ وعنب. تعرف ضمن ما اشتراش هو، وكأنه استأجر هذه الأراضي وصلنا نشتغل فيها ونظبط فيها وإلى آخره. كان على الجهة الشمالية من هاي الأراضي كمان كان في هناك جبل. بلشوا اليهود يشتغلوا في هذا الجبل. كيف بيشتغلوا في هذا الجبل؟ بيجوا بيحطوا متفجرات وبتنفجر اللي يعملوا طبقة مستقيمة فوق الجبل. فكانت عملية العمل وتفجير الجبل يعني على مرأى منا وإحنا صغار. واستمرت عملية التفجيرات فترة طويلة. هم يخلعوا في الشجر ويمهدوا في الأرض، وأنا ما كنتش فاهم أصلا يعني شو عم بيعملوا في هاي المنطقة. كانوا بيبنوا مستوطنة جديدة طبعا اسمها كوخاف يائير. هاي المستوطنة اليوم موجودة من يعني المستوطنات المقامة على أراضي قلقيلي كوخاف يائير، ولكن أنا هاي المستوطنة تحديدا أنا شهدت عملية إنشائها.
عملية إنشائها قبل حتى البناء، من لحظة لما بلشوا يطوعوا في الجبل بخلع أشجاره وبتفجيره لتمهيد الأرضية، وبلش البناء على سطح الجبل. يبلش شوي شوي على مدار 3 سنين بلشت تشوف الأضواء المميزة اللي بيستخدموها دائما في المستوطنات، وهي أضواء اللي هي البرتقالية تحديدا. واضح إنه كمان عملية انتقاء هذا النوع من الأضواء وكأنه عم بيعطوا هوية للمستوطنات من الجو، وكأنه لأي عملية لاحقة يكون الطيار قادر على تمييز البناء الفلسطيني وبناء المستوطنات. أنا شهدت بناء المستوطنة من الصفر، شفتها وهي جبل، أتذكرها وهي جبل، وشفت الانفجارات الديناميت لما كانوا بحطوها في الجبل. حتى أنا في كتاب إلي حكيت عن هذه التجربة تحديداً، وسميت هذا الجزء في الكتاب عندما بقروا بطن الجبل. يعني كيف الديناميت لما أنا كنت يعني لأنه كانت منطقة عالية، فكنا إحنا دايماً بنشوف عمليات التفجير وهم يمهدوا لبناء المستوطنة، وكيف أول المباني ظهرت، وكيف الإضاءة كمان كيف ظهرت هذه الإضاءة. فكرة الإضاءة كمان دائما فكرة أنا بفكر فيها، كيف هم بيعطوا هوية من خلال الإضاءة لهذا البناء، وكأنه هي إشارة لمن هم في الطيارات إنه هذا المكان إيش وهذا المكان إيش بإمكانك تقصف وإيش بإمكانك ما تقصفش. أنا مثلا على سبيل المثال قبل الانتفاضة الثانية كان فيها دبابات وكان فيها طيارات. في سنة 99-98 كانت أوسلو شغالة والسلطة موجودة في كل مكان، وواضح كانت يعني في الذهن الجمعي الفلسطيني الأمور كانت رايحة باتجاه سلام واستقرار وإلى آخره. كان في حلم دايما بيجيني في سنة 99-98، في هذه الفترة كان عمري 17-18 سنة. هذا الحلم كان يتردد دائما، طيارات بتهجم على قلقيلية وتبلش تقصف في قلقيلية. ما كنتش شايف يعني طيارة بتقصف قبل هيك. بعد 2 قامت الانتفاضة الثانية وشفنا الطيارات وهي بتقصف والدبابات وهي في الشوارع وحرب الشوارع وإلى آخره. دائما ما أتذكر هذه الأحلام اللي كانت تجيني في سنة 98 واللي ما لهاش سياق. يعني إحنا كفلسطينيين وحتى سنة 2000 ما شفناش طيارة حربية ولا شفنا دبابة. فجأة في بعد 2000 الطيارات اشتغلت F-16 وأباتشي ودبابات، صرنا نفهم فيها مركبات 3 ومركبات 4، وهذه العمليات الحربية اللي لقينا حالنا وجها لوجه. فأنا بتذكر هذا الحلم وبحاول أفككه، كيف أجاني هذا الحلم وكيف وصلت الأمور بعدين في الانتفاضة الثانية إلى ما وصلت إليه من تحقيق للحلم اللي أنا كنت بحلمه في سنة 98. أنا بظن أنت لحالك فككته في تقارب بالمناسبة الحلم تبعك، لأنه أنا أول مرة بسمع حدا بيحكي على قضية الإضاءة البرتقالية بالسياق اللي أنت حكيته على قضية قصف الطيران. عادة بالنسبة لنا كانت يعني يمكن هاي الأضواء اللي هي فيها فارق في التكنولوجيا بتضوي أحسن. يعني الواحد بفكر فيها ضمن الإشي الدوني لحالنا، بأنه هدول متطورين أكتر، بفهموا أكتر، بيعرفوا شو بيساووا. بس القصة تبعت الطيران هسه وانت قاعد بتحكي أنا أول مرة بسمعها، يعني أول مرة بشوف إنه في حدا بشوف الأضواء هذه بشكل غير فكرة لفت الأنظار، يعني على الأقل بفكرة قصف الطيران. فبعتقد طبيعي إذا أنت شايف نشأة بالكامل إنه عم بتم إنشاء مستوطنة بهذا الشكل، وبظن أنت عايش حتى قصص شعبية بفكرة إنه بكرة بمدوا باخدوا أراضي أكتر وبطركم، أو هاي فكرة الترانسفير اللي إحنا كنا نسمعها كمان أنت عشتها. قلقيلي أصلا هي نموذج مكثف لموضوع سرقة الأرض. أنا بتذكر قلقيلي، أنا حدا يعني أتذكر قلقيلي وهي محاطة بالمروج لحد النصف الأول من التسعينات. كانت قلقيلي هي عبارة عن مروج، يعني أنت تطلع من المنطقة العمرانية في قلقيلي المدينة وتبعد شوي عن المنطقة العمرانية، عبارة عن مروج وأشجار وشيء جميل جدا. حتى جو قلقيلي كان جميل،
اليوم قلقيلية عبارة عن منطقة مخنوقة بالعمران، عمران ناشف، فقط بنايات بلا أشجار. الرطوبة عالية جدا. هذا الرطوبة يعني حتى الكل بيتفق في قلقيلية إنه ما كانتش هيك البلد زمان. بس شو صار في قلقيلية؟ تم إحاطتها من كل الاتجاهات بالمستوطنات. بالجهة الشمالية عندك تسوفيم وكوخاف يائير. الجهة الغربية الخط الأخضر مغلقة بالجدار الكونكريت الإسمنتي على ارتفاع 6 متر. بالجهة الجنوبية مستوطنة ألفي منشي. بالجهة الشرقية مغلقة بالجدار والبوابة الوحيدة، فقط بوابة وحيدة على مدينة كاملة. تغلق البوابة يتحول إلى سجن. اليوم ما في مكان يتوسع عليه أهل قلقيلية. الأماكن الزراعية كلها راحت إما لصالح الاستيطان أو عزلت خلف الجدار اللي يمنع على الفلسطيني أنه يدخل عليها اليوم. والتوسع الطبيعي، النمو الطبيعي للناس أكل كل المناطق الخضراء. لم يبقى من المروج ولم يبقى من المناطق الخضراء في قلقيلية شيء. إما أكلها الاستيطان والشوارع الالتفافية والجدار، وإما النمو الطبيعي للناس. وين الناس بدها تبني، وين الناس بدها تروح، وكيف بدها تتوسع. لم يبقى شيء. هي تحولت إلى مدينة عبارة عن مكعبات إسمنتية مخنوقة تماما بلا أفق للتوسع. يعني أنت بمجرد ما تفكر كمان 5 سنين أهل قلقيل وين بدهم يتوسعوا بصيبك صداع، لأنه منطقة مغلقة. الجدار يحيطها من كل الاتجاهات. حتى أنت يعني أحصل على أي صورة جوية لقلقيلية، يعني يتجسد أكبر سجن في العالم قدامك. والمصيبة الثانية أنه لم يبقى من المساحات الخضراء شيء. تم تآكلها لصالح الاستيطان أو لصالح النمو الطبيعي للفلسطينيين اللي بيعيشوا جوا. هذا نموذج فاقع لفكرة سرقة الأرض. مش فقط سرقة الأرض، تمثلات سرقة الأرض على الناس. إيش بتعمل سرقة الأرض على الناس في هذا الإطار أو في هذا النموذج المكثف والمتوحش. يعني حقيقة شايفت كيف؟ أمير، لما نزلت بشهر 7 كان إلي على البلد، كان إلي 9 سنين مش نازل. بس أنا فعليا كنت كل سنة، لأني درست برا، فكل سنة كنت بعمل بيني وبين حالي تمرين زي كأني بحفظ بعض الصور لبعض المستوطنات على التلال، عشان خلص زي كأنه بعرف إنه هاي بتمتد قاعدة. بس كل مرة بعد مرة صرت أنتبه إنه قاعدة بتكبر. فزي كأنه في صور في بالي صارت مطبوعة إنه هذه المستوطنة حدها لهون أو شكلها فعليا لهون. ودائما كنت انتبه كيف فعليا فكرة التمدد هو مش فكرة كيف احنا بنعرف انهم بيزيدوا بيوت. هو فعليا بزيد، فعليا يعني بزيد جبل وبعدين ببني على حفته على حفته أراضي. فهو باخد كميات من الأراضي مرة واحدة للمستقبل، بعدين بقرروا يبنوا فيها. شوي صرت أشوف الإشي ما قبل زيارتي بشكل أوضح بحلقة مع لما شحادة على فكرة تخطيط الاحتلال، إنه كيف الإسرائيليين بيخططوا لفكرة الاحتلال الأرض. تخطيط يعني إحنا الإشي اللي اعتدناه اللي أنت بتقوله ممكن تكون قصة شعبية بالنسبة بالرواية الفلسطينية بالتعاطي مع المستوطنات المحيطة بقلقيلية. بوقتك وقت لتشوف انه هذا كان مخطط على مدار فترات من السنين، قاعد بتم تنفيذه، ومش بالضرورة ولا باللغة تبعت بشكل سريع وبطيء وبمش، لا هو هيك التخطيط، هو هيك الاشي المهني للاستيطان. بس اللي لفتني بزيارتي اللي كنت اشاركك اياه انه احنا خطر المستوطنات امير ما بنشوفه، الناس ما بتستشعره، ولكن الناس بتخاف تطلع خارج مراكز المدن. يعني هي بتعرف باللحظة اللي بتبطل تسكن جوا طول كرم، يعني جوا طول كرم، او دائما في حدا جريء هذا بيطلع بعيد، بس انت لازم تكون قبله. تمام. فالناس بتنحشر، وبالرغم انه عندها اراضي، يعني عندها اراضي وعندها مساحات، ممكن لسه في اراضي وفي مساحات انك تبني فيها، ولكن الخوف الدائم فعليا من فكرة المستوطنات، انه انت في مرحلة ما ممكن تسكن تصير مقابلك المستوطني. اذا كان بالزمانات هذا منظر عادي، فانت بلحظة ضعف ولا خوف ولا قلق ولا هجوم مثل اللي شفناه بحوارة وغيره، يعني بمسحوك. فمن هون صرت أشوف الناس قاعدة بتسكن بالمدن بتنحشر بالوصف اللي أنت بتحكيه، خوفا من إشي مش عارفين يعرفوه أو ما بيعرفوه، إحنا ما بنعرفه. خليني أعطيك مثال على موضوع التخطيط قبل ما ندخل على موضوع يعني هذا التقارب المكاني بين المستوطنة
وإيش الفكرة من زراعتها في هذا المكان يعني وكيف بتتوسع. في سنة 78 أقاموا مستوطنة على أراضي خاصة فلسطينية اسمها سموها مستوطنة ألون موري، أكيد سمعت فيها، يعني اسمها مم. كثير مشهور. هذه قضية ألون موري في سنة 78 لحد سنة 80 تعتبر واحدة من مفاصل الاستيطان بأي معنى. بمعنى أجوا الإدارة المدنية أقاموا مستوطنة على أراضي خاصة. أصحاب الأراضي الفلسطينيين اللي من منطقة شرق نابلس وتحديدا من منطقة عزموت رفعوا قضايا ضد إقامة المستوطنة لمتابعة أراضيهم الخاصة في المحكمة العليا الإسرائيلية. المحكمة العليا الإسرائيلية قررت قرار يبدو للوهلة الأولى ومن الخارج إنه قرار لصالح الفلسطينيين. شو قالت المحكمة؟ قالت يمنع بناء مستوطنات على أراضي خاصة فلسطينية. البناء الاستيطاني يجب أن يكون على أراضي دولة. وفككوا ألون موري الأولى. أرييل شارون كان وزير الزراعة في حينها، صادر 800,000 دنم فلسطيني وأعلنهن أراضي دولة بعد قرار ألون موري. ثم كل المستوطنات اللي بنيت بعد هذه السنة بنيت على الأراضي اللي صادرها أرييل شارون وحولها كأراضي دولة. هلا كيف بيشتغلوا؟ بيجوا بالأول بقول لك ممنوع أنت تدخل على هذا الأرض. هذا الأرض أرض مغلقة لأغراض عسكرية، هذه فيها تدريبات عسكرية، مع أنه بكونش فيها تدريبات عسكرية. الأرض بتقعد 3 سنوات بور بيتم تبويرها نتيجة عدم السماح للمواطنين بالوصول إلها. لما تقعد فترة طويلة مبورة هم بيرجعوا للقانون العثماني المرتبط بأراضي الدولة اللي بقول لك إذا انقضت مدة زمنية على الأرض البور يحق للدولة تحويلها لأرض دولة لأملاك دولة. هم بيستندوا للقانون العثماني القديم، بيحولوا الأرض بعلموها أراضي دولة. تمام؟ بعد تحويلها لأراضي دولة بيصدروا شيء بسموه إذن تخطيط. إيش هو إذن التخطيط؟ هو يمنح صلاحية استخدام الأرض للمجلس الاستيطاني أو للمستوطنة. بيتم تحويل أراضي الدولة لمنطقة نفوذ للمستوطنة. منطقة نفوذ يعني المنطقة اللي تتوسع عليها المستوطنة. وحوالين منطقة النفوذ في هناك شريط أمني يمنع الاقتراب منه. إذا تم البناء في منطقة النفوذ بيتم مصادرة مساحة جديدة لصالح المستوطنة من أجل توسعتها في المستقبل. هي عملية متدحرجة مثل كرة النار لا تتوقف. إذا هو وسع في منطقة النفوذ هو مطالب أيضا بمصادرة أراضي جديدة وتحويلها لمنطقة نفوذ، وكأنه لازمة متلازمة العمل. مشان هيك احنا دائما بنقول أن التوسع الاستيطاني أو الاستيطان هو عبارة عن سرطان، لأنه لا يكتفي في مكان معين ولا يكتفي بمساحة معينة، هو دائما ينهش وينطلق. فمسألة اليوم على قضية التقارب المكاني ما بين المستوطنين، اليوم أنت بتسمع اعتداءات المستوطنين الأخيرة وكيف شكلها والمعارك اللي عم بيشنوها والهجمات اللي عم بيشنوها على المواطنين. في شيء عم بتشكل فيما وراء الحدث. دولة الاحتلال بتحاول توصل رسالة للعالم في رواية بتحاول تخلقها، إنه الصراع الموجود هو بين شعبين، بين المستوطنين وبين العرب. إحنا بنحاول نحل المشكلة هاي. العرب مرة بيجوا بضربوا هذول مرة بيجوا بضربوا هذول. هذا يعني ما تحاول أن تقولوا أو تختلقوا دولة الاحتلال أو تصوروا أو تبنيه كرواية اليوم. وهناك في الغرب وفي صناعة الرأي في الغرب اللي يعني استخدام المفردات في تصوير ما يحدث وتحديدا في الضفة الغربية والقدس هو يؤدي لتعزيز رواية الاحتلال. يعني تيجي صحيفة أمريكية كبيرة ومنتشرة جدا بتقول لك عنف المستوطنين في مقابل الفلاحين الفلسطينيين. هذا انتقاص من حقيقة الشيء اللي بيصير، وكأنه المستوطنين منزوعين من السياق الاستعماري.
وكأنه ما في رعاية من دولة الاحتلال، وكأنه المستوطنين اليوم بنفذوا مخططات دولة الاحتلال. يعني المخططات بيتم إيكالها للمستوطنين لتنفيذها، ثم تتولى دولة الاحتلال بتحويل ما يفعله المستوطنين لأمر واقع. عارف انت كيف؟ يعني في الباك ستيج او في المنطقه الخلفيه، في اللي هم عم بيشتغلوا لصياغه قصه على الاشي اللي عم بيصير، وكأنه هم زرعوا لنا هالمستوطنين وزرعوا البقر ومنعوا الناس يوصلوا لأراضيهم ومنعوا القرى تتوسع وإلى آخره. واليوم المستوطنين بيحرقوا قرى وبيهجروا تجمعات بدوية. ولكن الصورة أو القصة اللي بتحاول تخلقها دولة الاحتلال وبيحاول الإعلام الغربي يمررها في الوجدان العالمي، إنه في يعني شعبين مختلفين، في قبيلتين مختلفين متناحرين على الارض، واحنا يعني بنحاول نحل القضيه. هذا بالضبط اللي قاعد بصير هذه الايام. طب إذا بدي أرجع لما قبل هذه الأيام اللي هي فعليا زادت فيها التوترات بين المستوطنين وما بين قوسين، معلش بدي أستخدم ادعاءات هلأ أنا ما بتمناها بس للتنويه. آه، إذا بدي أقول أنه دائما كان في علاقة جيدة ولطيفة وودودة ما بين مستوطنين المنطقة والبلد اللي جنبها. إذا بدي أقول أنه فعليا أنا وإنت بنذكر المشاهد اللي المستوطنين كانوا بيحضروا أعراس داخل القرى والبلدات الفلسطينية. بالنسبة لإلي وإلك بعتقد إنه مش أوسلو الفارق فعليا اللي غير المشهد بقدر ما إنه الانتفاضة الثانية اللي عملت هذا القطع على مستوى إنه بطل في حدا بيجي بيشتري من بلد، أو بطل في حدا بيجي بنص طول كرم باكل حمص وفلافل، ولا في حدا فعليا يوم السبت بقعد يصلي في، يعني بيجي بيعمل فقرة صلاة بمكان ما. كانت مشاهد لإلي بطول كرم كنت أشوفها كلها يعني، بس الانتفاضة الثانية عملت هذا القطع. تمام. إذا بدي أرجع لما قبله بنفع نجرب نستذكر أنا وياك كيف كانت طبيعة الحياة اللي موجودة، لأنه شوي الادعاء اللي أنت بتقوله واللي أنا بتبناه يعني، خاصة مع فكرة نتنياهو اليوم إنه المنظومة الاستعمارية اليوم بدها تمسح كل فكرة حل الدولتين. يعني حل طبعا. الدولتين ممكن يعني أي أفق فيه أي أفق فيه فعليا ممكن يعني يضرب فكرة الاستعمار الأرض أكثر. فإذا بدي أرجع بس لفكرة إنه بس كمان كان في علاقة جيدة يا أمير، يعني كان في علاقة لطيف، كانوا بيحضروا عراس، وبعتقد يعني لحد أنا فترة قريبة كمان كان في هيك صحيح الجو. صحيح يعني هي حوادث يعني فرديه، ولكن نظرا لقديش متطرفه في غرائبيتها تم استدعائها، ولكن هي احداث قليله جدا جدا. ولكن خلينا ناخذ الموضوع بزاويه اكبر شوي. بعد الاحتلال، بعد العام 67، الاحتلال انفتح على سياسة جديدة في التعامل مع ما بين قوسين سكان المناطق. كان هو بيطلق عليهم سكان المناطق. ايش السياسة اللي تم اتخاذها تحديدا مع مطلع السبعينات؟ اولا انخراط العمالة الفلسطينية في السوق الإسرائيلي، مما يعطي أريحية اقتصادية لسكان المناطق، مما يمنعهم لاحقا من الانضمام لتنظيمات تهاجم إسرائيل. كانت هذه السياسة اللي تم تبنيها على نطاق واسع في دولة الاحتلال، هي سياسة قائمة على الاحتواء بالدرجة الأولى للسكان الفلسطينيين، للفلسطينيين، احتوائهم بتسهيلات اقتصادية، وهي تسهيلات اقتصادية بسيطة بالمناسبة، قائمة على فكرة فتح سوق العمل في الداخل وإغراق الفلسطينيين بامتيازات اقتصادية. حتى ما كانش في تصريح، كان العامل الفلسطيني بدخل على تل أبيب من دون تصريح، وتسهيلات مضاعفة لعمل الفلسطينيين داخل المستوطنات. هذه كانت السياسة الأولى. بالدرجة الثانية كانت تأتي دور الجلاد. يعني في الأول كان التركيز على الجزرة، إنه أعطوهم الجزرة اللي يتم إحباط مخططات المقاومة أو المعارضة اللي كانت تتشكل بشكل معين في الأول في الأردن، ثم انتقلت إلى لبنان. لأنه بعد 67 لم يبقى للحركة الوطنية في الأرض الفلسطينية شيء، وكانت تائهة إلى حد ما. ثم أعيد تشكيلها شوي اللي انفجرت على شكل ضربة في العام 87 مع إعادة الاعتبار للقيم الوطنية بشكل كبير. ولكن قبل هيك كانت فكرة دولة الاحتلال قائمة على الانفتاح الكبير وتعزيز رجالات الإدارة المدنية اللي ظهرت على شكل روابط القرى إذا سمعت فيهم حتى العام 2082. كانت الفكرة كلها قائمة على مسألة احتواء
الفلسطينيين وتقديم التسهيلات لهم والتغاضي بشكل كبير والقمع بالدرجة الثانية إذا وصلت الأمور إلى حدود تنظيمات منظمة ومدربة وأفراد وإلى آخره بالقضايا هاي. كانت هذه السياسة. الانتفاضة الأولى بالدرجة الأولى هي من كسرت في الأول هذه العلاقة الأريحية اللي أسست لها دولة الاحتلال بعد العام 67 وتحديدا مطلع السبعينات. الانتفاضة الأولى حطمت آمال دولة الاحتلال ببناء مجتمع خاضع تماما لفكرة التسهيل باعتباره جزرة والعقوبة لمن يخرج عن السرب. فالانتفاضة الأولى كسرت وحطمت هذا الموضوع لدرجة إنه أول درجات الارتباك كانت في دولة الاحتلال إنه المقاومين الملثمين في الانتفاضة الأولى اللي كانوا بضربوا حجار، بالنظر إلى الحجر في العام 87 كان يعادل اليوم بندقية من طراز M16. في هذيك الفترة كانت هيبة الحجر تعادل هيبة M16 اليوم. اللي كان يربك دولة الاحتلال إنه اللي كان يقود عمليات الانتفاضة الأولى بإلقاء الحجارة وتوزيع البيانات والكتابة على الجدران كان في اليوم الثاني يروح يشتغل في إسرائيل. وكان هذا يربكهم بشكل كبير، أن الملثم في الشارع كان بمارس مهمته الوطنية وبروح ثاني يوم بتسلل وبيشتغل وبيعيل أهله وإلى آخره. فكان هذه فكرة مربكة في مكان معين اللي توجت في العام 91 في موضوع التصريح باعتباره شو أداة مسلطة على من يقول لا. إذا أنت بتقول لا تحرم من التصريح. هيك تدرجت العلاقة 67 لل70 علاقة انفتاح ومحاولة احتواء. في 87 تم تحطيم هذه العلاقة وأربكتهم تماما. في سنة 90 تم فرض منظومة التصريح اللي لليوم هي موجودة، اللي أدت لاحقا لفكرة إغلاق المدن وإغلاق القرى وإلى آخره. هذا يعني سلسلة كيف تطورت فكرة العصا والجزرة من العام 70 وحتى اللي اليوم احنا يعني عم بنشوف مرحلة جديدة، وهي حقيقة يعني مرحلة تشبه مراحل الحكم العسكري الأولى بعد 48 في الداخل المحتل تحديدا. اليوم يعني هذه الهجمة وهذا الجنون في قمع الفلسطيني، البيت اللي بيدخلوه بيكسروه تماما، لا يبقوا شيء داخل البيت. انت اليوم اذا بيمسكوا معك علم فلسطين بكسروك. انا بتذكر وانا في سنة 87 مرة ابوي جاب جريدة، قصيت صورة ابو عمار، صورة ابو عمار عن الجريدة. ابوي قال لي بدك تخرب الدنيا انت، يعني شو بدك في صورة ابو عمار؟ كنت برسم صورة العلم الفلسطيني على الدفتر، وكنت بعتبر حالي حامل عبوة ناسفة لاني كنت راسم العلم الفلسطيني. اليوم الاحتلال عم يعيد مش أدواته، هم بعيد إنتاج نفسه، هي الذات اللي كانت سائدة أيام الحكم العسكري. حساسية مفرطة تجاه الرموز الوطنية الفلسطينية، حساسية مفرطة تجاه العلم، تجاه أي شيء له علاقة بفلسطين. اليوم بدخلوا قرية قوة من 15 جب مشان ينزلوا علم فلسطين عن سارية، بتخيل؟ وهذا كل يوم بصير. بدخلوا يعني قوة من 10-15 جب على قرية مشان ينزلوا علم فلسطين عن الشارع. هذا معلش اسمح لي بدي أقاطعك، هذا واضح بس هذا ما بيجاوب فعليا على سياق العلاقة مع مجتمع المستوطنين. أو بدي هون أدخل بمستوى تفصيلي أكتر. أنا يمكن طول كرم أقل قلقيلي أقل يعني حسب فعليا مستوى الاحتكاك، أو كمان يمكن جزء من المستوطنات اللي كان في احتكاك بينها وبين أهالي المنطقة، مثلا مثل القرى اللي ما بين المستوطنة اللي ما بين قفين ويعبد على سبيل المثال ما بعد الانتفاضة الثانية تفككت، أو حرميش. بس عندك اليوم أنت نموذج فعليا لحوارة أمير اللي ما بنقدر نتجاوزه، اللي هو في علاقة يعني تتطور أو تطورت لحد ما بعتقد لحد ما اليوم فتحوا الشارع اللي هو يعني بجنب المستوطنين الدخول للبلد. ولكن مع ذلك أنا متأكد، أنا مش شايف بس متأكد إنه بتضل في علاقة شخصية موجودة بين بعض التجار وبعض المستوطنين، ويتم التعاطي مع المشكلة اللي موجودة. إنه إذا صار في عملية زي ما حكيت لك في اتصالنا، إنه عندي ملاحظة غالبية العمليات، بقدر أقول غالبية مش بالجزم، غالبية العمليات اللي صارت في حوارة صارت من خارجها. ففعليا تم توريط أو محاولة لكسر فعليا هذه العلاقة اللي موجودة. ولكن مع ذلك في قوة علاقة دائما موجودة ما بين الطرفين بترممها. من مكان تاني بدي أحكي كمان مشهد تاني بعتقد أنه كمان بتشاركني فيه، لما بتصير في عملية بمنطقة
خاصة بالطريق ما بين نابلس، يعني هي محيط نابلس، سلفية نابلس. صار في عملية ما بالضرورة لحد ما يلاقوا المنفذ أو يسكروا الشيء ما، بنفرض حظر عسكري، تتضرر مصالح العمال اللي في المستوطنات والمصالح اللي داخل المستوطنات. ولكن أمير سرعان بصرت أشعر أنه سرعان ما بتم تجاوز حتى ما قبل الإعلانات الرسمية. سرعان ما بتم هذا الحظر أو بتم هذه المشكلة على أنه هذه مشكلة مناش علاقة فيها إحنا، يعني ولا أنا كعامل فعليا ابن القرية اللي هي جنب المستوطنة، ولا المستوطنات اللي موجودة، لأنه بركان بدها عمال، وعمالها إحنا بنعرف من وين، عيلة كمان بدها عمال. ففي مشهد اليوم بحكي لك في علاقة أنت ما جاوبتني عليه. أنا فهمت اللي هو السياق الاستعماري بمحاولة ضبط المجتمع، ولكن هذا الإشي الاجتماعي اللي إحنا اليوم قاعدين بنشوفه بعتقد يعني أنا بدي تساعدني أشوفه بشكل أوضح. أنا تجنبت الإجابة عليه. تجنبت الإجابة عليه بأي سياق؟ بسياق إن اليوم في علاقة وظيفية اقتصادية بين المجتمع الفلسطيني للأسف، وقطاع كبير من المجتمع الفلسطيني تحولت إلى علاقة اتكالية على الاحتلال. بأي معنى؟ بمعنى موضوع العمل في الداخل. إحنا اليوم عشرات الآلاف من الشبان الفلسطينيين مصدر رزقهم هو العمل في الداخل، وإذا توقف العمل في الداخل هو يعني إفقار هذه الشريحة الكبيرة في المجتمع الفلسطيني. أي فرد كان يعمل في الداخل وتحديدا في ال10 سنوات الماضية أصبح همه الأول إنه يبقي على تصريحه. ليش؟ لأنه إحنا كيف قلنا في المداخلة في الجزء الأول من الموضوع، إحنا قلنا إنه استخدام سياسة العصا والجزرة في موضوع الامتيازات الاقتصادية. أنت ماشي تمام بلا منغصات وطنية تحصل على تصريح. أي خلل، أي موقف وطني بيتم سحب التصريح منك وبيتم إفقارك. اليوم هاجس الشباب الأول أو قطاع كبير من الشباب هو المحافظة على التصريح. أنا بحكي قبل الحرب، هلا اليوم ما فيش حدا بغرب، فيش حدا بروح بيشتغل اليوم، لأنه سكروا هاي البوابة، سكروها خلص بدناش إياكم. شايفت كيف؟ بدناش نشتغل يعني. ولكن قبل يعني كيف أنا قصدي تطورت هذه العلاقة، كيف تطورت هذه العلاقة وصار في علاقات اقتصادية وإلى آخره، حتى يعني وصلت إلى مستوى العلاقات الشخصية، يعني لأنه هي تهدف بالأساس إلى المحافظة على التصريح. طب معلش بنفع أفصل هون ما بين إنه الشغل جوا والشغل بالمستوطنات، لأنه حسب ما بعرف إنه مش كتير تضرر الشغل بالمستوطنات كمان ما بعد 7 أكتوبر. وتحديدا في المناطق الصناعية. المناطق الصناعية بيجي المعلم اللي هو يعني رب العمل عمليا، طبعا هم معهم تصاريح، يعني شباب بيشتغلوا في المستوطنات وتحديدا في المناطق الصناعية معهم تصاريح. بيجي بياخذهم على ضمانته الشخصية، يعني هو يكون متعهد هذول ال20 هذول أنا أتحمل مسؤوليتهم، وبأخذ هوياتهم الصبح، بدخل على المصنع بيشتغلوا وهم طالعين بعطيهم هوياتهم بضمان يعني يجب أن يكون هناك رب عمل إسرائيلي يقدم ضمانة على تواجد هذول العمال، ضمانة أمنية. في المناطق في المنطقة الصناعية. هي فعلا المناطق الصناعية لم تتضرر، أو بنسبة يعني أقل من أي قطاع آخر، يعني ظلت شغالة وكل شيء تمام. طب حوارة قصتها قصة. تعرف يعني انت معلش بس هاي الحلقة مش يعني كمان جزء من المستمعين والمشاهدين من البلد، ففعليا بدك توصف المشهد مش لعرب او فلسطينيين برا كما هو، بدك تحكي لي القصة. طبعا يعني حوارة لحد قبل سنتين كانت عبارة عن منطقة كنا احنا نصنفها منطقة احتكاك ايجابي عالية الوتيرة. يعني مستوطنين بيجوا بيصلحوا سياراتهم في كراجات حوارة، بيجوا بيتسوقوا من السوبر ماركتات اللي موجودة، بوكلوا في المطاعم باعتبارها يعني منطقة هي يعني احتكاك إيجابي عالي الوتيرة في هذه المنطقة.
وأنت وصفت ما حدث في حوارة تماما بالضبط. هي تم توريط حوارة باعتبارها منطقة تلاقي واحتكاك عالي جدا بالأحداث اللي صارت، وحوارة كبلدة دفعت ثمن باهظ بعملية الإحراق اللي صارت مطلع العام الماضي. يعني هي تعرضت لمحرقة كبيرة جدا من قبل المستوطنين، تم استهداف البلد. ولكن عملية شق الشارع إلى الغرب، آسف، إلى الشرق من الشارع الحالي، هي مصادرة الأراضي لصالح شق الطريق البديل للمستوطنين كانت قبل أحداث حوارة. يعني دولة الاحتلال كانت تفكر بنقل الشارع إلى مكان ثاني قبل الأحداث. وهذا بأخذنا على مكان ثاني على فكرة، في حالة شبيهة أو حالتين شبيهات: حالة النابلياس في محافظة قلقيلي، وحالة مسحة في محافظة سلفيت. هذا الشوارع كان الاحتكاك عالي جدا فيها، ومصالح متبادلة بشكل كبير، وكانت منطقة اقتصادية جميلة، واحتكاك طبعا من ناحية هادئة أنا بقصد. والاحتلال صار إلى إلغاء هذه الشوارع واستبدالها بشوارع أخرى، مما سبب بتضرر المواطنين. يعني في كثير ناس راحوا فتحوا مصالح تجارية في هذه المناطق مشان يستفيدوا من الحالة اللي موجودة. دولة الاحتلال منعت المستوطنين من الوصول لهذه المناطق. يعني النابلياس فتحوا طريق جانبي، وبالتالي ألغوا الشارع الأول وفتحوا لهم طريق ثاني. مسحة بنفس الطريقة ألغوا الشارع اللي مسحة وبدي أنا أقصد ألغوا الشارع اللي كان بمر من نص البلد واستبدلوه بشوارع ثانية. والمستوى الثالث هي حوارة. إذن دولة الاحتلال كانت قررت نقل المستوطنين من هذا المكان قبل الأحداث، ولكنها عجلت في عملية النقل بعد الأحداث، حتى نقلوهم على شارع غير مكتمل. يعني بلشوا يكملوا في الشارع بعد عملية نقلهم على الشارع، لأنه تصاعدت العمليات في شارع حوارة. شارع حوارة كانت نموذج على فكرة إنه كيف ممكن محاولة الحصول على التسهيلات الاقتصادية، واعتبار إنه دولة الاحتلال هي الخلاص الاقتصادي لمشاكل الفقر وإلى آخره، إلى وين ممكن توصل. وهي وصلت إلى هذا النموذج. هذا النموذج اللي ممكن ينقلب عليك في أي لحظة، اللي ممكن يجردك من كل شيء في أي لحظة. بأي معنى؟ بمعنى إنه أولا دولة الاحتلال نقلت الشارع بالرغم من حالة الوئام اللي كانت موجودة في هاي المنطقة، باعتبارها منطقة تخدم مصلحته. يعني بيجي المستوطن باعتبار حوار أرخص بكثير من مناطق الداخل، وبالتالي هو مستفيد اقتصاديا. السوبر ماركتات بتقدم له أسعار أرخص بكثير من الداخل. وقديش رخيصة التاجر الفلسطيني بيستفيد من المصاري اللي عم بيتم ضخها في السوق من هذا القطاع. وبالرغم من ذلك دولة الاحتلال تنقلب دائما على هذا النوع من القضايا، لأنها هي تستهدف المصلحة الاقتصادية الفلسطينية عند الناس تحديدا. في هي الثلاث نماذج اللي تكرر فيها كيف الاحتلال ضرب استقرار الناس في هذه الأماكن. بتعرف لما شفت الشارع تبع حوارة، يعني اجى في بالي حتى شكل البنيان هم قاعدين بيبنوا فيه. فبقول احنا بالعادة بنكون مغلبين حالنا، بدنا نشرح شو يعني فصل عنصري وشو يعني تمييز. بس انت اليوم، يعني انا طالع من البلد بحكي في الجلسات، انا مش محتاج اليوم بالضفة اشرح التمييز، لانك انت مش بتمشي بتشوف انه هاي المنطقة مضوية هاي مش مضوية. انت بتمشي على شارع مكسر بالطريق لزعترة، وفي شارع جنبك بنبنى هايوي باحسن بنى تحتية فعليا. فانت هيك أشكرة فعليا بينك وبينه أمطار يعني. فبعتقد بنفس الاشي. وبعتقد كمان أمير إنه المشهد هاد حتى على مستوى أهالي حوارة وأهالي المناطق التانية، الاشي على يعني على مدار جيل بعد جيل أو يمكن أقل حتى رح يترك أثر ما سلبي اللي يكسر هذه العلاقة، لأنه رح يعزز فكرة الاشي الفوقي أكثر وأكثر. وبعتقد كمان هذه المناطق المشتركة، هي حوارة بتشبه منزلة عيسى على سبيل المثال، ما قبل الانتفاضة الثانية كانت هذه المشاهد إحنا بنعرفها، وبتشبه اليوم برطعة بكيف إحنا بنحكي عنها يعني. فمش إشي بعيد عنا. طيب بنفس السياق تبع العلاقة كمان
بسياق اللي انت حكيته، فكرة انه تنبه الشخص انه في خطر ما موجود. بعتقد بالصورة اللي انت بتحكيها هي باللبن، يعني تحديدا باللبن الشرقية، انه كمان في شكل علاقة كان موجود حاضر، ولكن اكس من المزارعين او احد المزارعين فعليا تنبه لفكرة انه في خطر جاي على ارضه هيك ولا هيك. فكرة العلاقة الودية اللي موجودة، الودود اللي موجودة بينه وبين المستوطنين مش رح تحميه، فصار يحتمي بالناشطين والأجانب وغيرهم وغرياتهم. هاد في مشهد هون ضل عالي قبالي، وبعتقد إحنا بنحكي هون 2011 12 13، بهذه الفترة فعليا صار في سويتش. مم. آه، السويتش اللي صار موجود في هذه الفترة هو بداية تطور مفهوم المقاومة الشعبية. في هذه الفترة بدأت فكرة المقاومة الشعبية تحديدا بعد العام 2004-2005، يعني بعد بناء الجدار. في معلومة دائما احنا بنقولها، انه المقاومة الشعبية لما يختفي العمل المسلح تظهر المقاومة الشعبية وتتصاعد. أنا بقصد المقاومة الشعبية السلمية، يعني لما تقوى المقاومة المسلحة تتراجع المقاومة الشعبية. بعد 2004-2005 بدأت الانتفاضة الثانية بالتراجع، حل مكانها وبشكل تصاعدي كبير موضوع المقاومة الشعبية، اللي هي فكرة الذهاب عند الجدار الفاصل، جدار الضم والتوسع، عند المستوطنات والتظاهر بلا أسلحة وبلا مواجهة، واستخدام النشطاء الأجانب. كانت ذروة المقاومة الشعبية في هذه الفترة. في هذه الفترة كمان بلشت تتململ الأيديولوجيات الجديدة عند المستوطنين، اللي كانت ذروة من ذرواتها في العام 2014 لما أحرقوا عائلة دوابشي، في العام 2015، وفي العام 2014 لما حرقوا أبو خضير في القدس. كانت هذه واحدة من الذروات اللي ظهر فيها حقيقة إرهاب المستوطنين، وقديش ممكن هاي الذهنية توصل عند الناس. بلشوا يبنوا في البؤر ويسيطروا على الأراضي، وبالتالي الرسالة اللي وصلت للناس في هذه المرحلة إنه شرطة الاحتلال لن تقدم لكم شيء. أنت أي شكوى بتروح بتقدمها لشرطة الاحتلال، شرطة الاحتلال بتعجزك تماما لدرجة إنه تفقد الشكوى اللي لك مفهومها وتفقدها معناها. صار في قناعة عند الناس إنه لا، يعني في لعبة عم بتصير، الشرطة عم تحمي المستوطنين ومش عم تتعامل. يعني بيجي مستوطن بيشكي عليك 5 دقائق 10 جبات بتيجي بتعتقل لك وبتعمل العجب. يجي مستوطن تروح انت تقدم شكوى عليه بعجزوك وبفقدوا، يعني بفرغوا القضية من مضمونها ومن معناها. صار في قناعة انه لا، في شيء عم بتغير. فبلش مع تصاعد العمل الشعبي والمقاومة الشعبية والفعاليات الشعبية، ونجحنا قانونيا في تغيير مسار الجدار واستعادة أراضي في كثير من المناطق مثل نعلين وبلعين وبدرس، تحديدا في منطقة رام الله. أخذت المقاومة الشعبية صدى، صار في ثقة كبيرة عند هذا الحراك. شايف أنت كيف؟ وبالتالي لا، صار علاقة الفلاح الفلسطيني أو صاحب الأرض الفلسطينية، سواء بدوي أو مزارع أو حتى مواطن يعني يمتلك الأرض، صار ينظر إلى هذا الحراك باعتباره أداة جديدة يعني طرأت على الساحة. طيب قبل ما أكمل بهذا الجدار بحتاج أفهم كمان العلاقة اللي صارت في التجمعات البدوية، واللي هو كمان تم تصديرها، أو يعني بالإعلام تم تصديرها، بأنه في هذه العلاقة الندية اللي موجودة مع المستوطنات والمستوطنين. بس ما لا يقال بالإعلام فكرة أنه هنالك علاقات اجتماعية، علاقات ودودة إلى حد ما مع المجتمع الاستيطاني أو المستوطنين اللي موجودين. والبعض فعليا حتى بيحاول يختزل أو يقتصر الحديث عن الجيش، إنه الجيش هو اللي بيعمل المشكلة، أو بعض المستوطنين المشكلجية. في إشي هناك مختلف بعتقد، وحتى فكرة تصديره بالشكل الجديد بحتاج أفهمه. أنا يعني وجهة نظري في هذا الموضوع، في علاقات
يعني في ناس طوروا وشكلوا علاقات مع مستوطنين او هي مع ارباب عمل بالدرجه الاولى. يعني انت بتعرف انه في كثير من التجمعات البدويه هي قريبه من مستوطنات، او تم زراعه المستوطنات قريبه من الكثير من التجمعات البدويه. والبدو يعني في منهم كثير معهم تصاريح وبيشتغلوا في هاي المستوطنات. فهي العلاقه اكثر بدات علاقه مع ارباب العمل، مع المشغلين اللي موجودين في المستوطنات. ولكن انا اللي اصر عليه حتى من بدايه اللقاء وحتى هذه اللحظه انها هي قليله جدا جدا، ولكن نظرا لانه هي قديش يعني تجارب متطرفه كفكره احنا مش متصالحين معها، بيتم تسليط الضوء عليها بشكل كبير، ولكن هي اعداد قليله. انا بتجربتي الشخصيه يعني ممكن من سنه 2018 لليوم زرت كثير تجمعات بدويه بحكم شغلي يعني. واحنا يعني نتعامل مع التجمعات البدويه او مع البدو باعتبارهم حراس الارض في السفوح الشرقيه من الضفه الغربيه، يعني هم اللي بيحموا الارض بوجودهم يعني بهذا الشكل، هم اللي بيحموا الارض، بوقفوا المخططات الاستيطانيه. مشان هيك كل المخططات الاستيطانيه اليوم يعني تهدف الى ازاحتهم، وسلطوا عليهم مجانين المستوطنين لتهجيرهم. للاسف بعد الحرب نجحوا في كثير من الأحيان بتهجير تجمعات، وفي بعض الأحيان يعني ما قدروا إنهم يهجروا الناس. ولكن أنا متواجد من سنة 2018 يعني بشكل شبه دائم في التجمعات. يعني ما لاحظت ما يتردد عن هذه العلاقات الاجتماعية. في مزبوط في بعضهم معهم تصاريح بيشتغلوا هناك في علاقات مع اليوم، ولكن في لحظات الصفر كان أول من يهاجم التجمعات البدوية هم المستوطنين، هم اللي اليوم أصلا بيهاجموا فيهم، هم اللي اليوم طردوهم وعذبوهم وهددوهم وحرموهم من المية وحرموهم من كل شيء. في علاقات صحيح في بعض الأماكن، ولكن مش كما يتم تصويره وكأنه يعني علاقات مفتوحة وإلى آخره، كيف يعني السياق اللي بيتم تناول الموضوع فيه. هلا انا بعرفش كيف يتم تصويره، فما بدي افترض فعليا انه بنحكى على انه الناس خوش بوش، ولكن بدي احكي انه طوال مسار الحلقه تبعتنا عم نحكي على عوامل كسرت هذه العلاقه، ولكن في بعض التجمعات هذه كانت حده العوامل هذه اقل، فبالتالي اذا انكسرت بالانتفاضه الثانيه بشكل ما، بما قبل بالانتفاضه الاولى بشكل ما، او فعليا بالسنين الاخيره بشكل ما، فهذه العوامل هي اقل اثرا على هذه التجمعات. بدي افترض بهذا الشكل. وبدي أجاوبك كمان إنه الادعاء اللي أنت بتقوله مزبوط، ولكن يشار لأنه اليوم صار في تفرقة من خلال هذه الدوائر بأنه هذه مجموعة من المستوطنين ولكن مش كل المجتمع نفسه. يعني أنت لما بروح الصحفي أمير بقعد مع التجمع هذا أو الختيار أو الفلان الفلاني بالتجمع هذا، نتجنب أسماء بس يعني منعا للحصر، إنه بنحكى تحتها إنه فعليا في إشي جديد صار. انا بحاول امسكه بهذه التجمعات، انه مثلا باللبنان فهمت ووصلني فكره انه 2012 2013 كتير الاشي موضوعي واقعي اللي انت بتقول انه مزبوط، هذا الاشي ممكن يكون عامل انه حدا تنبه لفكره انه في شيء. ولكن هل بتفكر بالتجمعات في اشي بيتعلق بالاستيطان الرعوي، في اشي بيتعلق بدعم الاستيطان الرعوي، في اشي بيتعلق بهذا السياق اكثر من انه سياق فلسطيني؟ انه يعني البدو يعني رايحين في سياق يعني ممكن يعني الوقوف على مساحة محايدة مع ايش بتساوي دولة الاحتلال لا ما انا مش، لا ما بناقش السياق التجمعات الفلسطينيه، بناقش شيء داخل التجمعات الاستيطانيه، انه قد يكون ظهر اشكال تنظيمات جديده، قد يكون فعليا فكره الدوابشه كان استثناء بمرحله من المراحل وراح الزلمه على محاكمه، اخذوه على محاكمه، اليوم فعليا بنحكي على جماعه وزراء. فبحكي في إشي بالسياق الاستيطاني، بسياق المجتمع الاستيطاني، بسياق المستوطنات نفسها، يمكن بساعدنا نشوف المستوطن الجديد مثلا بسياق الاستيطان الرعوي أكثر ولا لا؟ طبعا موضوع الاستيطان الرعوي اليوم هو واحد من أكبر وأبرز عناوين الاستيطان هذه الأيام. بأي معنى؟ بمعنى إنه في قبل فترة لفت انتباهي تصريح لواحد من أعضاء الكنيست عن الأحزاب الدينية اللي ترعى المستوطنين. شو بقول إنه بالنسبة لنا اليوم ظهر جليا إنه الاستيطان الرعوي هو أفضل بكثير
من الاستيطان الإسكاني. ليش؟ اليوم الاستيطان الرعوي يسيطر على ما مجموعه 410,000 دنم. هي مش سيطرة رسمية وفق أوامر عسكرية ومخططات، هي بمنع وصول الناس لتقريبا 410,000 دنم من أراضي الفلسطينيين في الضفة الغربية. تقريبا 7 ل 8% من أراضي الضفة الغربية المستوطنين بمنعوا المواطنين الفلسطينيين من الوصول إلى هذه الأماكن. خطورة الاستيطان الرعوي، وهذا شعار بيرفعه دائما المستوطنين، أن حدود بؤرتي أو مستوطنتي هي أين تستطيع أن تصل بقرتي في الرعي. يعني البقرة بتوصل 10 كيلو ترعى، هذه حدود المستوطنة اللي لإلي. وهذا شيء اليوم يعني بيطبعوه على بلايزهم بالمناسبة، إنه ما في شيء بيوقف رعايتنا للأرض. هم بيعتقدوا إنهم بيستصلحوا أرض إسرائيل وإنهم في مهمة مقدسة، وبيحاولوا إنهم يخلطوا في هذه الخلطة العجيبة مسألة سرقة أراضي الفلسطينيين والسيطرة عليها، وفكرة إعادة إعمار أرض إسرائيل اللي خربها الفلسطينيين. هذا مواقع المستوطنين دائما تتكلم في هذا الخطاب وفي هذا السياق، بيعتبروا إنه يعني هم في مهمة مقدسة على الأرض. اليوم في عندنا تقريبا 94 بؤرة زراعية رعوية، فكرتها كلها قائمة على السيطرة على الأراضي ومنع الفلسطينيين من الوصول إلى هذه الأماكن. هم بينطقوا أماكن مخطط لها جيدا، أماكن إما تكون قريبة من مستوطنة اللي يعملوا تواصل جغرافي بين البؤرة اللي أنشأوها والمستوطنة، وبالتالي كل الأراضي اللي بين البؤرة والمستوطنة بيتم إزاحتها في الطريق، أو بينطقوا مكان تتوسع عليه قرية فلسطينية حتى يعدموا إمكانية توسع القرية الفلسطينية في المستقبل. وبالتالي إذا بنلاحظ 75% من البؤر الرعوية اللي أنشئت من سنة 2014 لليوم، 75% منها أنشئت في منطقة السفوح الشرقية، في المنطقة الشرقية من الضفة الغربية، وهي المناطق اللي تؤدي لغور الأردن، لو منطقة الأغوار اللي هي أصلا مستهدفة بالسيطرة والمصادرة والضم. انتقاء هذه الأماكن هو الهدف منه تفريغ هذه المنطقة، يعني طرد التجمعات البدوية واستبدالها بالبؤر الرعوية اللي بتيجي دولة. يعني اليوم دولة الاحتلال بتقول لك أنا هذه البؤر مش شرعية وهاي أنا لا أعترف فيها، بس بعد فترة بيجوا بيخلوها شرعية، بيشرعنوها وفق المسمى هذا الطارئ الجديد، بيتم شرعنة هذه البؤر وبيتم الاعتراف فيها وتتحول لمستوطنة. فهذه هي المنهجية اللي شغالة اليوم، لأنه هذه فكرة الاستيطان الزراعي والرعوي هذه فكرة جديدة بدأت بالانفجار بعد العام 2014، واليوم هي تشكل يعني واحد من أخطر عناوين الاستيطان. هو موضوع الاستيطان الزراعي، هو مغلف بالفكرة الزراعية والرعوية، ولكن في حقيقة الأمر هو الهدف منه السيطرة على الأرض وتنفيذ المخططات الرسمية لدولة الاحتلال. انتوا والسكان سواء في التجمعات او في القرى المحاذية للمستوطنات بتعرفوا المستوطنين او بتعرفوا اسماء المستوطنين بشكل شخصي، يعني بتكونوا عارفين انه هذا المستوطن اللي بيجي 1 2 3 4 5 وكذا، مش مثلنا احنا بنشوفه بمجرد صورة. فهذا اشي يعني مهم، وممكن يساعدنا نقرأ انه هذه الحالة اللي انت بتحكي عنها هي حالة مستوطنين جداد اجوا ولا اولاد جيل موجود. يعني لما يشار فعليا للمستوطن اللي راح وعمل اخذ نقطة ما، هو ابن هذا المستوطنة، بيعرفوه الناس، انتوا بتعرفوه، ولا هو ابن ابوه، ولا يعني اعطيني سمات على مستوى شخصية للمستوطنين اللي قاعدين اليوم باخذوا شكل المبادرة الجديد. هذا موضوع اليوم هو الترند السائد. قبل سنوات كان عندنا أسماء للمستوطنين هذول اللي بيجوا بيعتدوا بيسيطروا على الأرض وكذا، كان أسماء غريبة. يعني إحنا كيف عرفناها؟ من الناس الموجودين بقول لك هذا المستوطن بوعز اسمه، هذا المستوطن اسمه يعقوب. طب بوعز إيش؟
يعقوب ايش، ما حداش بيعرف هل هو اسم حقيقي ولا لقب اطلقوه عليه ولا يعني صعب انت. يعني هذا موضوع، يعني بتعرف احنا في عنا يعني فصل تام بين، يعني ما فيش عنا لا اكسس عليه، هم لهم اكسس علينا باعتبار الجهد المخابرات اللي بيعملوه علينا، بس احنا ما عندناش اكسس عليهم، يعني ما عندناش مساحة ندخل ونعرف عن جد شو اسم هذا وشو اسمه الكامل والى اخره. اكتشفنا بعدين، لأن هم صار عندهم مواقع تواصل اجتماعي وصار عندهم مجموعات وصار عندهم أشياء، اكتشفنا بعدين إنه كل الأسماء اللي الناس بتداولوها لأسماء المستوطنين اللي بنفذوا الاعتداءات هي أسماء وهمية كلها، هم لهم أسماء مختلفة. هلأ في قضية مهمة جدا، أنه الجيل الحالي من المستوطنين اللي بنفذوا الاعتداءات اللي احنا بنسميهم شبيبة التلال أو جماعات تدفيع الثمن، أخطر ما في موضوعهم إنه هذا الجيل اليوم عمره 17 18 20 22، متطرفين جدا، ولدوا في المستوطنات، ويجي جزء منهم ولدوا في بؤر، وتخرجوا من مدارس دينية داخل المستوطنات. العقيدة اللي تم تلبيسها في أذهان هذول الشباب المستوطنين هي عقيدة متطرفة مريضة، يعني قائمة على أوهام غريبة جدا مرتبطة بالصراع. يقتل بسهولة ويعتدي بسهولة، وهو أصلا محمل بأفكار دينية بتعطيه تفوق وبتعطيه الحق وبتعطيه إمكانية أنه يقتل بلا أدنى تأنيب للضمير. هذه هي نوعية المستوطنين اللي احنا في مواجهتها. ناس مغسول دماغهم، مثل ما قلت لك أخطر ما في هذه الموجة أنهم مستوطنين ولدوا في مستوطنات وتخرجوا من المعاهد الدينية ومحملين بأفكار مريضة عن القتل وعن العرب وعن الأرض بطريقة بحاجة يعني للتوقف مطولا قدام. لفت انتباهي كمان، احنا اليوم بلشنا نشهد عقوبات على المستوطنين من دول العالم. لفت انتباهي في 2 من اللي تم فرض عقوبات عليهم، هذول ساكنين في 48 وبيجوا بنفذوا اعتداءات هون، بس هم ساكنين. يعني مثلا لما الخارجية الأمريكية أعلنت إنه إحنا بدنا نفرض عقوبات على 4، إحنا بلشنا نبحث عن ال4 هذول وشو بيعملوا وشو بيسووا وكذا وكذا وشو يعني شو الاعتداءات اللي نفذوها. يعني كان عندنا جزء من التصورات من قبل وتصورات أخرى يعني حصلنا عليها بعد القائمة. في 2 منهم عايشين في 48، يعني هم بيجيبوهم في الباص عمليا، يعني بيجيبوهم بالباص من 48، بيجوا بيشاركوا بالحملات المقدسة لقتل الفلسطينيين، وبعاودوا بيرجعوا كمان مرة على تل أبيب وعلى يافا وعلى رعنانة وعلى كفار سابا، يعني كمان مرة، وممكن يكونوا هم موظفين في شركة كمبيوتر يعني كمان. فاهم انت كيف؟ والجزء الأكبر منهم هم اللي أنا بتقديري أخطر ما فيهم، خريجي المدارس الدينية اللي ولدوا في المستوطنات من 20 سنة لليوم، اللي أنت لما بتشوفهم لما بيهجموا على قرية أو بيهجموا على حدا من الفلسطينيين تحسوا يعني قطيع أعمى من الخنازير اللي لا ذمي ولا ضمير ولا أخلاق ولا عواطف. هذا أنت أول ما يتبادر إلى ذهنك أنه أنت في مواجهة شخص بلا ضمير، مجرد من العواطف، هو فقط جاي يخرب ويقتل. هذه هي الجماعات الجديدة اللي احنا عم نتعامل معاها اليوم في أراضي الضفة الغربية والقدس. أمير، هدول سمات غالبية المستوطنين أو سمات المستوطنين في مناطق الضفة الغربية، ولا سمات المجموعات اللي إحنا بنحكي عنها فقط؟ المجموعات اللي احنا بنحكي عنها قديش نسبتها؟ احنا تقديراتنا انه يصل عددهم من 15 الى 20 الف واحد موزعين على مستوطنات الضفة الغربية والقدس على البؤر. احنا بنحكي اليوم في عنا 195 بؤرة، 94 منها بؤرة رعوية. هاي البؤرة 195 او 194 بؤرة هم سكانها مين؟ سكانها هم هذول المتشربين بالفكر الصهيوني وبالشوفينية التفوقية الصهيونية. احنا عدد المستوطنين اليوم في مستوطنات الضفة الغربية والقدس يصل إلى 740 ألف مستوطن.
740 ألف مستوطن اليوم موجودين في أراضي الضفة الغربية والقدس. 300 ألف منهم فقط في مستوطنات القدس اللي داخل حدود مدينة القدس وخارج حدود مدينة القدس وهكذا يعني. فاليوم لا، أنا أقصد على جماعة شبيبة التلال وتدفيع الثمن والجماعات المتطرفة اللي تنفذ الاعتداءات. هذول الناس أنت بمجرد ما تشوفه للوهلة الأولى تدرك أنه أنت أمام وحش طائش بلا أخلاق بلا ضمير بلا أي كوابح تجاه تنفيذ أي جريمة، سواء بإطلاق النار أو بإحراق. وأنا بزودك في فيديوهات أنت تنصدم من طبيعة وذهن وطريقة حركتهم وكيف بيشتغلوا. وبنحكي على المجتمع التاني آه، يعني من مكان تاني كان عندي فضول أعرف إنه كمان هدول المستوطنين كيف عم بنتقوا اليوم وين يسكنوا. يعني لما بيجي حدا من مناطق 48 بده يسكن في مستوطنة أو بده يجي ويقعد، وين بنقي. فلقيت إنه شكل يعني واصلين لمحل غير شبيبة الترع، عم بحكي عن المجتمع الأوسع. في العلاقة المصلحية، في علاقة الشغل، في علاقة البيت الجديد، في علاقة المستوطنة وقديش بعيدة عنه. فكمان صار بتم التعاطي مع المستوطنات، خليني أحكي بشكل بخليني أشعر أنه هي أقل قاعدة بشكل مؤقت. يعني ذهنية الناس اللي موجودة هي تنتقي فعليا، مش أنه قاعدة يعني أنه كما اعتدنا سابقا أنه نفكر أنه هدول ناس طارئة موجودة أو تؤسس لحياة طارئة. هي تؤسس فعليا لحياة دائمة وتفاضل بين المستوطنة والتاني بناء على مجموعة من الامتيازات. هيك كمان بتشوف من ناحيتك؟ 100% انت وصفت الموضوع تماما. دولة الاحتلال تقدم الكثير من الامتيازات للساكنين في الداخل المحتل في 48 للقدوم للسكن في المستوطنات. بيغروهم بأسعار الشقق، بيغروهم برواتب إضافية، والأهم من ذلك إنه اليوم لما بيجي بيروج لشقة في مستوطنة معالي أدومي على سبيل المثال، أول ما بيروج للشقة شو بقول له تفصلها 10 دقائق عن قلب تل أبيب، إنه لا تقلق بالنسبة للطريق، الطريق سريعة. يعني هو بيعطيه شقة بسعر مخفض جدا. اليوم احنا في شغلنا نرصد قرارات الكابينت وقرارات الكنيسة وشو بيقدموا امتيازات وتسهيلات للمستوطنات. في شيء يعني هذا شيء انا برصده من سنة 2018 لليوم، يعني بالحد الادنى انا برصده، يعني اللي هو بسموه مناطق الافضلية الوطنية. مناطق الافضلية الوطنية هذه المناطق اللي بيتم منحها خصم ضريبي، قروض اعلى، ورواتب افضل، اللي هي هي A B C أو ألف باء جيم، مناطق الأفضلية الوطنية. المنطقة الأفضلية الأولى في دولة الاحتلال هي مناطق المستوطنات. كل مناطق المستوطنات بيتم تقديم لها امتيازات كبيرة لتحسين البنية التحتية وللسكن اللي يكون في قدرة استقطابية لجلب الناس أنها تسكن في هذه الأماكن. شفت كيف؟ وما يترتب عليها من أشياء. اليوم كل الطرق اللي بيتم شقها في محيط المستوطنات الهدف منها هي أنها تغري سكان دولة الاحتلال في 48 للقدوم، باعتبار أنه أنت فقط 10 دقائق بتكون وين ما بدك. 10 دقائق عن يافا، ربع ساعة عن عكا، 15 دقيقة عن كذا وهكذا. يعني هذه هي جوهر الدعاية أو جوهر عملية الترويج، هي تكمن في هذا المكان. طب المجتمع هاد وشبيبة التلال وتدفيع الثمن من شو بخافوا؟ هدول الجماعة موجودين في بيئة، بالمناسبة يعني إذا إحنا بدنا نحكي عنهم، موجودين في بيئة قاسية. اللي بيسكنوا في البؤر الرعوية والزراعية بروحوا على مناطق، على تلال قريبة من المستوطنات طبعا، وقريبة بالضرورة من نقاط أمنية للجيش الإسرائيلي. بحط خيمة أو بركس أو غرفة خشبية وبقعد فيها، بولع نار وبقعد فيها، بكون معاه سلاح، بقعدوا معاه 3-4، ببلش يوسع البؤرة اللي حواليه. ولكن بالمقابل هو يبدو لك من الخارج إنه يعيش في ظرف صعب، لكن هدول الناس الدولة تتكفل برواتب عالية جدا لهم، يعني نظير أو تلقاء وجودهم في هذه الأماكن وسيطرتهم على هذه الأراضي. بيصرفوا لهم رواتب عالية،
وبصرفوا لهم خدمات صحية وإلى آخره. أمير أنت حكيت الدولة. الدولة هلا احنا مشان نشوف كيف الدولة بتشتغل. الدولة لا تتورط بشكل مباشر في تمويل هذا البؤر، ولكن في كثير جمعيات بتشتغل على موضوع تمويل هذه البؤر. بس أنا لفت انتباهي على سبيل المثال قبل 4 شهور، باعتباري أنا أرصد كمان ما يصدر من الكابينت ومجلس الوزراء الإسرائيلي، ورد في بنود أحد الاجتماعات مجلس الوزراء الإسرائيلي تخصيص مبلغ مالي للاستيطان الشبابي، والمبلغ المالي هذا يصل إلى الملايين. تعال فسر شو المقصود بالاستيطان الشبابي. هي البؤر الرعوية والزراعية. هذا موجود، يعني موجود بالنص الحرفي على موقع مجلس الوزراء باللغة العبرية، هو تخصيص مبلغ مالي للاستيطان الشبابي اللي بسموه هم رعاية الشباب. القصد منه هو موضوع البؤر الزراعية والرعوية ورعايتها. طبعا هذا جزء بيكون مرتبط بتمويل نشاط أو نشاطين من أنشطة هذه البؤر، ولكن هناك الكثير من الجمعيات الاستيطانية اللي بيتم تمويلها حتى من جمعيات في أمريكا. اليوم مواقع المستوطنين على الإنترنت كلها عبارة عن حملات تمويل. ما أنا عشان هيك أمير سألتك، لأنه أنا اللي بعرف أنه في مجموعات، منظمات، جمعيات اللي تتولى، ممكن تكون من إلى عن على في علاقة غير مباشرة مع حكومة الاحتلال، ولكن اللي بسأله لما لفتني حكيت الدولة، حكومة الاحتلال هي اللي بتصرف الرواتب لهدول الشباب. أنا بحكي لك عن قرار أنا رصدته من حكومة الاحتلال بتخصيص مبلغ مالي بالملايين للاستيطان الشبابي، وهذا شيء احنا نشرناه في تقاريرنا يعني. طيب آسف قاطعتك أنا، بس كمل لي فعليا كيف بيخافوا. بدي أرجعك بس للنقطة اللي من شو بيخافوا. المستوطنين بالمجمل، أنا يعني شهدت مواجهات معهم قبل الحرب. بعد الحرب هم توحشوا بكل ما تعنيه كلمة التوحش من معنى. قبل الحرب كنا يعني شباب المقاومة الشعبية بينزلوا على الشوارع على الفعاليات. طبعا احنا يعني لا بيحملوا سلاح ولا بيحملوا حتى عصاية. احنا يعني كل فكرة المقاومة الشعبية هي قائمة على فكرة انه انت تكون اعزل حتى لا تعطيهم ذريعة القمع المتوحش، مع انهم مرات كثيرة كانوا بيقمعوا بشكل متوحش. كانوا مرات يعني تتحول المواجهة بين شبابنا وبين المستوطنين كلهم مسلحين. المستوطن بخاف لما بلاقي مجموعة من الشباب أو مجموعة من الفلسطينيين غير مسلحين بالضرورة، بحاول هو يستفزك وانت لا تستجيب بخبرتك. طبعا يعني اليوم الشباب عندنا يعني كلهم عندهم خبرة في موضوع انه كيف يتعاملوا حتى مع المستوطنين في حال تواجدوا في نفس المكان. اول شيء بيعملوه المستوطنين انه بيسحب السلاح عليك مشان يعمل عندك ردة فعل. 5 ثواني اذا ما كانش عندك ردة فعل بتلاقيه ينكفئ وبنسحب من المكان، لانه ما لقي مبرر. انا بقصد عن المستوطنين قبل الحرب. بعد الحرب تحولوا لحالة مختلفة تماما. اليوم متوحشين وايدهم على الزناد خفيفة بشكل مرعب. يعني 17 شاب فلسطيني بعد 7 أكتوبر اطلق النار عليهم من قبل مستوطنين، قتلوهم مستوطنين 17 شاب. يعني 17 مواطن استشهدوا على يد مستوطنين بعد 7 أكتوبر. هذه ارقام كبيرة وغير مسبوقة بالمناسبة. مرات كثيرة لما بيجي الجيش بتوحشوا، يعني بصير هو بده يجي وبده يضرب بإيده وبده يدفع. لما بيكون الجيش مش موجود بتلاقيه يعني شوي متحفظ في اقترابه منك. هو في ذهنه انه الجيش وراه، والجيش في اي لحظة المستوطن بده يتبهدل فورا الجيش بقدم وبيقمع بخليش حدا. إذا ما كانش الجيش موجود بتلاقيه كثير متحفظ وخايف حتى لو كان مسلح. بعد 7 أكتوبر طبعا كمان مرة يعني مشان التأكيد اختلفت المعادلة بشكل تام. صلاحيات كبيرة إلهم، تسهيلات في مسألة إطلاق النار. اليوم يعني قبل ما يحكي بيطلق النار فورا اليوم. طب
على مستوى عمليات اطلاق النار اللي بتصير فعليا على بالضفه الغربيه، ويمكن بدي ارجع لانوه لحواره انه بعتقد انه فتحه الشارع هي اللي قللت فعليا احتماليه او فرص يعني زياده القوه العسكريه، وفتح الشارع هي اللي قللت فرص العمليات. ولكن اذا بدي اطلع من حواره واطلع على مستوى الضفه الغربيه، لما بصير في فعليا مستوطنين برموا حجار على الجروب هذا، بيطلع بقول لك ولد فعليا زي ما قلت لك، هاي اكتر اشي مستفز ممكن تشوفه لحدا مش عايش اليوميات. لما انت بتشوف انه ولد بسكر الضفة الغربية، يعني بهذا المنطق، ولدين عند عيلي دير بالكم، ولدين عند عيلي بزتوا حجار، فالناس بتغير مسار طريقها كلياته. بغض النظر، لما من ناحيتنا احنا منغير نمط الشوارع او منغير او فعليا بنصير نحب نطلع مواصلات عامة، الناس بتطلع اقل بسيارات الخاصة مع العمليات او الاشتباكات اللي بتصير على مستوى شوارع الضفة الغربية. شو السلوك اللي بصير عند المستوطنين؟ اولا انا مش كثير بتفق مع فكره انه ولدين بسكروا الشارع. هم يعني تبدو من الخارج انه عن جد ولدين بسكروا الشارع، شايف علي؟ ولكن هدول الولدين مين وراهم؟ هدول الولدين وراهم جيش جرار. يعني على قضية ولدين بسكروا الشارع، الراعي هذا اللي عمره 16 سنة اللي الكيو مقتول، هو مش يعني هو مش معروف هي ضربة شمس ولا قرصة عقرب ولا واحد فعلا قتله عند المغير قبل شهر. أنا كنت متابع للحدث اللي صار. اجت اخبار في اللحظه الاولى انه في مستوطن مختفي، ولد مستوطن راعي عمره 16 سنه، راعي برعى في هاي المنطقه، قالوا انه اختفى. 10 دقائق، وانا لما بقول 10 دقائق انا اعني العدد. 10 دقائق 1500 مستوطن مسلح كانوا بيحاصروا المغير، 30 دورية عسكرية سواء جيش أو شباك كانوا بيقتحموا في المغير بعد وصول خبر اختفاء المستوطن ب10 دقائق. يعني تطوعت، تجندت بالأحرى، مش تطوعت، وحدات كاملة في الجيش الإسرائيلي للهجوم على المغير وحماية المستوطنين اللي هجموا على المغير وحركوا البيوت وحركوا السيارات. صحيح هي تبدو من الخارج إنهم ولدين، ولكن هذول الولدين مين وراهم؟ اسمح لي، بدي اتجرأ واعطي مثال بس عشان افكك الاشي واعرف فعليا حجمهم. انت باول الحوار هذا كنت تسكر الشارع، ومن مكان تاني انت ممكن تكون شبل في مسار هذا التنظيم، او يعني لانه مش كل الاولاد كانوا يسكروا الشارع. فانا بدي اجرب افترض يعني مع التشبيه بالكامل بالطبع، ولكن بحاول احكي انه في فكرة انه في ولدين وصلت لمرحلة من الشجاعة المستوطنين، انه ولدين يتجرأوا عم بنشأوا نشأة فعليا داخل هذه المستوطنات وداخل هذه التنظيمات، ياخذوا على عاتقهم فكرة انه يسكر الشارع هذا يعني لحاله. بحاول أجرب أشوف إنه الإشي يتجاوز فكرة التنظيم اللي هو تبع إنه مجموعة من الناس بتنزل على قرية وبتحرق أو بتحاصر أو بتعمل عملية ما منظمة. ففي إشي اللي هو أقرب للعشوائية، اللي هو أصلا خطر عليهم فكرة إنك أنت توقف وتزت حجار عند هذه الإشارة. أنا بشوفه بهذا الحجم، ما بشوفه بمعزل عن فكرة إنه بمعزل عن التنظيم أو بمعزل عن المجموعات أو بمعزل عن النشأة اللي إحنا بنحكي فيها. وبنفس الوقت فعليا بس بحاول أشوف فكرة إنه في شريحة عمرية جديدة عم تأخذ على عاتقها أو بتأخذ على حالها دور جديد، هذا إحنا ما اعتدنا عليه سابقا. في سياق، خليني أحكي لك. أنا أتذكر لما كان المستوطن لما بده يتحرك في شوارع الضفة الغربية وأنا كنت صغير، كانت دورية تحرسه من هون ودورية تحرسه من هون مشان يقدر يتحرك. أيامها ما كانش هذه العلاقة الوظيفية، حقيقة ما كان هاي العلاقة الوظيفية بين تنظيمات المستوطنين وحكومة الاحتلال. حكومة الاحتلال ما كانت تستثمر بهذا الكم الكبير عند المستوطنين، ولا تزودهم بسلاح ولا تغذيهم بأيديولوجيا التفوق وأيديولوجيا القتل. المستوطنين تاريخيا مجرمين، ولكن التحول اللي طرأ على هذا الموضوع هو حجم الاستثمار الحكومي والصلاحيات اللي تم منحها للمستوطنين
في ال15 سنة الماضية اللي وصلوا إلى هذا النموذج. هو مزبوط كلامك، مزبوط كلامك، ولكن ما نشهد اليوم من علاقة وظيفية بين المؤسسة الرسمية كجيش وكحكومة وبين المؤسسة غير الرسمية. احنا اليوم نعتبر المستوطنين، ميليشيات المستوطنين، مؤسسة غير رسمية في دولة الاحتلال. هذه العلاقة الوظيفية ما كانت متجسدة بهذه الطريقة قبل 15 سنة. هذا هو التحول اللي صار. اليوم هم بينفذوا أجندة. اليوم الجيش هو بيحمي وبيساند وبيساعد، والأهم من ذلك بمنعك أنت تدافع عن حالك. اليوم أنت مطلوب منك إنه يعتدى عليك وأنت مستسلم، ممنوع تدافع عن حالك. قبل يومين بالضبط، قبل يومين شباب من قريوط كانوا مروحين على طريق المعرجات، اعتدوا عليهم مستوطنين، نزلوا قاوموا مستوطنين، فورا الجيش اعتقلهم بعد ما طبشهم قتل. ليش؟ لأنهم دافعوا عن حالهم. اليوم الجيش بمنعك إنه حتى تدافع عن نفسك. يعني لما هجموا المستوطنين على سبيل المثال قبل شهر على المغير وعلى كسرى وعلى دوما، الجيش ليش هجم على القرى وأطلق النار على البيوت واعتقل الناس؟ لأنه الناس طلعوا فوق بيوتهم مشان يمنعوا المستوطنين يدخلوا على البلد ويحركوها. اعتقلوا الناس وأطلقوا النار. يعني 75 إصابة فقط في المغير، في جزء منهم تسببت بالشلل للناس فقط لأن الناس يعني قاوموا المستوطنين اللي هجموا على البلد. وقاوموهم بشو؟ قاوموهم بالحجارة وبالعصي. طب أمير، من ناحية تانية تعال نجرب نشوف المشهد من ما بعد الانتفاضة الثانية. إذا بنتفق أنه الانتفاضة الثانية هي اللي كانت الكسر على مستوى العلاقة بالشوارع بالاستيطان بغيرها، وأنا بتفق معك فعليا بقضية أنه قد يكون اليوم يمكن المشاريع الاستيطانية هي الحكومة الأساسية، يعني هي مركز الدولة، هي مركز دولة الاحتلال أكثر. ففعليا البؤر زمان كانت في حدا ممكن يجي يعمل بطريقة يتسار، بذكر ما قبل الانتفاضة أو بدايتها حتى بيجي بحط هالجب وبحط شوية خيمة وبقعد غاد يعني، وفي جب احتلال بيجي برعاه بشكل مش يعني مش واو مقارنة باللي احنا قاعدين بنشوفه اليوم. واضح اليوم انه الاشي منظم اكثر. بس تعال نشوف من ناحية تانية على مستوى احنا فلسطينية. يعني البعض بيقول انه تم انتزاع فعليا كافة العناصر القوة اللي موجودة في المجتمع الفلسطيني ما بعد الانتفاضة الثانية لمواجهة هيك مخططات. وأنا بالنسبة لي شوي يعني لا أتبنى هذا الطرح بالكامل، بالرغم أني بتوافق مع فكرة أنه مزبوط تم انتزاع كل نقاط القوة فعليا ضمن توجه سياسي للسلطة الفلسطينية ما بعد الانتفاضة الثانية. ولكن البعض اللي بيتبناه وبيفترض أنه القرى أصلا كانت تشتبك بالزمانات، ولما كان عندها سلاح أو لما كان عندها شباب فعليا كانت تشتبك، فشوي الإشي مش موضوعي ومش واقعي. خلينا نجرب أنه نكون موضوعيين كتير، واقعيين كتير. إنه جزء من المشهد كان في مشاريع كتيرة اللي اشتغلت على إنه تهدئ من وتيرة أو حدة والعنف أو حدة وتيرة الأحداث في الضفة الغربية ككل. وأنا بدي أجرب أشوفها من ما بعد الانتفاضة الثانية، وصولا لليافطة اللي محطوطة بحوارة بدعم من الUSAID، شارع المش عارف إيش اسمه السلام، ولا شارع الأبصر إيش الكذا يعني. ففي سياق من ما بعد الانتفاضة الثانية لليوم لإثبات فكرة إنه بإمكاننا في الضفة الغربية نعيش بشكل ما، أو بإمكاننا هون في نواة لدولة فلسطينية ممكن تكون. وبنفس الوقت في شيء اللي صار ما ضلش عندك قوة. يعني احنا حكينا بمحل ما 2012 2013 حتى كان في شكل من أشكال بؤر، إذا بنفع نسميها بؤر للمقاومة الشعبية، في نعلينه بعلينونا بصالح وكذا. كمان فعليا هذه النماذج ضربت أو ما سمح لها أنها تستمر وتكبر. ففي إشي كمان من ناحيتنا إحنا بعتقد اللي على مدار السنين توجهات ما أدت إلى زيادة هذا المشهد اللي إحنا قاعدين بنحكي فيه. شو رأيك؟ أنا يعني في سياق، يعني في أماكن كثير أتفق تماما مع كلامك، ولكن أنا عندي سؤال. يعني إحنا بندردش. عزون في محافظة قلقيلية، هل يجرؤ مستوطن إنه يقترب من عزون؟ لا يجرؤ أي مستوطن
إنه يقترب من عزون، بالرغم أنه عزون من البلدات الفلسطينية اللي لم تتوقف فيها المقاومة الشعبية من 20 سنة لليوم. لا يجرؤ أي مستوطن إنه يقترب من عزون لو شو ما يصير. كفر قدوم محاطة بمستوطنة كبيرة جدا. سموتريتش على فكرة ساكن في كدوميم هي مستوطنة أقيمت على أراضي جيت وكفر قدوم، هو ساكن هناك وعنده يعني شلة من هذول أتباعه ومريديه في كدوميم. هل يجرؤ أي مستوطن إنه يقترب من كفر قدوم؟ بيت أمر. أنا اللي بدي أقوله صحيح، هناك في تحولات كثيرة طرأت على إيش عقيدة المواجهة، وتحديدا في موضوع المستوطنين. في كثير تحولات. أنا في قرى على سبيل المثال بدخل المستوطنين عندهم بكسروا السيارات في الليل، وهم بيكونوا يرنوا علينا في الليل هي اجل مستوطنين ومش عارف شو. طب انتوا اذا انتوا مش طالعين تقاوموا المستوطنين، احنا بدنا نيجي من رام الله يعني نشوف المستوطنين. في قرى المستوطن بفكر 500 مرة قبل ما يقرر انه يدخل على هاي القرية، لانه بيعرف ايش هي طبيعة اهل القرية اللي موجودة. وانا عندنا نماذج من القرى اللي حقيقة المستوطن يعني أصلاً ما بفكر إنه يقرب عليها، وفي نماذج من القرى اللي خلينا نسميها المسالمة شوي، اللي قرروا إنهم ما يواجهوا. هذا يعني في تباينات، ولكن على مستوى هاي الفترة هذا تاريخياً هناك تمايز. يعني في 87 في ذروة الانتفاضة الأولى كان هناك مناطق مشتعلة بالانتفاضة، وكانت في مناطق إلى حد ما هادئة أو لم تشتعل كفاية، مع أنه كانت السياق هو الاشتعال. الانتفاضة الأولى يعني نار واشتعلت من ابتداء من جباليا وصولا لمخيم بلاطة، ولم تتوقف على مدار 5 سنوات. التمايز دائما موجود، الاختلاف ما بين قرية وقرية ومدينة ومدينة ومخيم ومخيم، هذا تاريخيا موجود. هل طرأ تحول؟ طبعا طرأ تحول. أصلا يعني لا يمكن افتراض عدم وجود تحول نتيجة تحولات كثيرة على المستوى الاقتصادي وعلى المستوى الثقافي وعلى المستوى الاجتماعي، سواء من بداية أوسلو وحتى هذه اللحظة كثير من التحولات طرأت. اليوم احنا يعني مشان ما نضحكش على بعض ويكون عندنا يعني فهم مباشر، هناك في قضايا معقدة وشائكة، هو وجود سلطة رسمية في مقابل أماكن يتم ابتزازها بالمستوطنين في ظل وجود سلطة رسمية ووزارات ومؤسسات ومكاتب، وفي أماكن مطلوب منها تقاوم وأماكن مطلوب منها. هاي الخلطة الفريدة من نوعها دقت يعني أسئلة كثيرة في ذهن المواطن، إنه أنا وين؟ أنا شو مطلوب مني؟ مين اللي مطلوب منه إنه يتصدى للمستوطنين؟ هل أنا إذا تصديت؟ هذه الأسئلة كلها غيرت في الوجدان الشعبي في كثير أماكن في مسألة التعاطي مع إيش عم بصير، سواء على فكرة الوعي الجمعي للفلسطينيين في هذه الأماكن، أو على الصعيد الفردي أنا وإنت وفلان وعلمتان وابن فلان وابن فلاني. إنه وين إحنا من هاي التناقضات غير مسبوقة وغير سهلة، والإجابة عليها يعني بتدخلك. عرفت كيف؟ يعني هذا لا يمكن إنكار هاي التناقضات، إنه من هو الذي اللي عليه إنه يواجه، ومين هو اللي لازم كذا، وما دور المؤسسة الرسمية. لا آسف أنا كحيت بس بالغلط، كمل آسف. ماشي طلب هذا لا لا بأقل قدر ممكن من تداخلات. لا أنا هاي فكرتي، يعني أنا أتساءل معك حقيقة. أنا ما عندي يعني حقيقة أنا يعني في هذه المسألة تحديدا، واللي هي مرتبطة بالدرجة الأولى في مسألة ردة الفعل على إرهاب المستوطنين، أنا عندي نفس تساؤلاتك. يعني ممكن ما عنديش إجابة يعني قاطعة 1 2 3 4، ولكن أنا قادر أقرأ السياق، وهو سياق ممتد.
وهو سياق أصلا يعني مرتبط التحولات اللي كلنا شهدناها وكلنا عرفناها. ولكن مثل ما في قرى هي يعني بالكاد بتشوف عندها ردة فعل، بالمقابل عندك أماكن حقيقة هي أماكن الجيش بفكر 3 مرات قبل ما يدخلها. صح. هو أمير لسه يعني في نقاش اللي بظن يعني البعض يختلف مع أوسلو وخلاص، أو بنحكي سياسة سلام فياض ومنوقف. بس فعليا في إشي اللي المعارضين والمتبنيين واقفين على أرضية اليوم، يعني تراكمات حكومة سلام فياض أو حكومة النهج هداك. بمعنى خلص أنت اليوم صار في واقع جديد بشكل مؤسف أنت بدك تتعاطى معه، بفكرة أنه في نهج للسلطة ما بعد الانتفاضة الثانية اشتغلت عليه، جربت كل الوسائل وهي نفسها كانت تجرب وتتراجع تجرب وتتراجع. يعني هي يمكن اللي جربتها ولسه ما تراجعت عنها هيئة المقاومة، هيئة يعني الجدار والمقاومة الجدار والاستيطان. ولأنه بعتقد كمان صار فيها استشهاد، يعني صار فيها دم. ففعليا أنت في هذا السياق اللي لا يمكن أنك أنت تتراجع عنه. بس على مستوى باب الشمس، النبي صالح، بالعين، نعلين، احنا بنعرف هون في سياق حتى الواحد بده يدخل فيه، يعني سياق مختلف. شو المقاومة الشعبية؟ هي المقاومة اللي بتتبع لمؤسسة، ولا المقاومة اللي بيتم تمويلها من السلطة، ولا المقاومة اللي بيتم تمويلها من اكس. وكل سياق من القرى هذه كمان بندخل فيه. بس بعتقد كمان في اشي اللي يعني تم لما بقول تم انتزاع كل مصادر القوة على مستوى الضفة الغربية. الأسوأ أمير مش الولد اللي بيرمي حجارة، يعني مرة تانية ما بين قوسين، الأسوأ إنه في حدا بفاضل بين مستوطنة ومستوطنة، ما باخد بعين الاعتبار فكرة الخطر على الشارع. يعني هو مش بس فكرة إنه بقول إنه السكن هون أحسن أو أنظف أو أجدد أو أرخص، هون في جامعة، هون مش عارف إيش، هون بفتح مصلحة. فبفكر بهذا المنطق بس دون استحضار فكرة إنه في ما يردعه عن التواجد بهذه المستوطنة، او ياخده بعين الاعتبار. فبعتقد انه في مشهد يعني الاصعب، والمشهد الثاني هو الاشي الاقتصادي اللي لا يمكن تجاهله، اللي انا يعني يمكن حاولت امرق أتجاوزه شوي بقضية العمل داخل الخط الأخضر أو داخل أراضي 48 والمستوطنات. بس بعتقد هذا أحد العوامل الأبرز، لأنه يمكن ما بعد 7 أكتوبر التقديرات بتحكي، بعرفش قديش دقيقة مقارنة بالأرقام اللي عندك، ولكن من 40 ل 45 ألف من العمال كانوا بيشتغلوا بالمستوطنات. فأنت لما بتحكي فعليا ما بعد 7 أكتوبر، هذه الشريحة مش هي اللي تضررت بالأساس، هذه استمرت أعمالها يعني. ففي مشهد أنت بتشوفه هو يعني له أكتر من سياق، له أكثر من عامل وكانت محاولة فعليا هذه الحلقة، هذا الحوار يعني محاولة لقراءته، لأنه مش مجرد ولد برمي حجر، ومش مجرد فعليا فلسطيني بيقاومش المستوطن. وبعتقد حتى اللي أنا بقوله، لو أنه اليوم في مصادر قوة، حدا نزل وعمل عملية بحوارة، في إشي اليوم بصير قاعد أنه 2 أو 3 الناس تتوتر، ولكن سرعان ما بترجع مرة تانية لشيء مؤسس بالأرض. فيعني في مشهد بعرفش كيف الواحد ممكن يتعاطى معه أو كيف ممكن يقرأه، بس بعتقد أنه كان مهم لإلي أفكر فيه بصوت عالي معك يعني. يعني احنا اللي عملناه اليوم انه احنا فكرنا بصوت عالي واستحضرنا، يعني ممكن اهم ما في التفكير بالصوت العالي هو استحضار الكثير من الافكار اللي اسست يعني ممكن للحظة الواعية اليوم. لأن اللحظة الواعية اليوم هي يعني نتاج التجارب والخبرات. يعني أنا بتقديري يعني كل واحد من الشعب الفلسطيني عنده مكان جواه، يعني هو سواء محمل بالذاكرة أو محمل بالعاطفة، سواء بالاحتلال أو بزاويتك اللي تنظر فيها لهذا الاحتلال. الاحتلال هو تحول إلى مكان شخصي جواك تتعامل معاه بالندية الشخصية وبالفكرة الشخصية وبالأيديولوجيا الشخصية. يعني لا يمكن انه انت تتكئ في كراهيتك للاحتلال، هذه الكراهيه اللي تسبق المقاومه وتسبق المواجهه، من غير هاي الزاويه، من غير هاي الزاويه الشخصيه اللي انشاتها ذاكرتك. وبالتالي هذا الحفر هو جاي لهذا المكان، ولا جاي لهذا الجهد يعني بالضبط. وبعتقد كمان انه يعني هذا شوي الواحد بيعرفش يحكيه بوست فيسبوك.
لأنه بتقوم الدنيا عليه. بس بعتقد حتى نقاش اليوم بالسياق اللي احنا بنحكيه بعد نزع مرة تانية، بعد نزع مصادر القوة ومحاربة كل أنوية فعليا كان ممكن تتصدى لهذا اليوم احنا مش بنحكي على فكرة مجرد أحد يعني الحديث عن استعادة أحد أشكال المقاومة، أو فعليا في سياق الحديث عن المقاومة المسلحة، لأنه اليوم في نقاش لما أنت فعليا بدك تحمل سلاح أو بدك تعمل عملية ما، قديش قادر فعليا أنه أنت تواجه 100,000 قطعة سلاح موجودة في الضفة أو 200,000 قطعة سلاح موجودة في الضفة. وكمان النقاش مختلف عن ما بعد الانتفاضة الثانية على فكرة النقاش المقاومة المسلحة مرة تانية بسياق انه شو شكل لما بدي اخده شو شكل الاستعدادية اللي لازم يكون عندي عشان فعليا انا اقدر امنع حرق حوارة مرة تانية لما بدها تصير هون. وهذا للملاحظة بس مش عم بنقد شيء ولا عم برفض اشي ولا عم بحكي اشي، بس عم بحكي حتى على ادوات تفكير مختلفة. لما بتشوف الواقع الاستيطاني بالضفة الغربية وواقع المستوطنين مضطرة تفكر حتى بالخيارات اللي موجودة بشكل مغاير عن اللي كنا نفكر فيها سابقا. أمير شكرا جزيلا لك. أنا بترك لك المايك إذا بدك تحكي أي إشي، إذا بدك تضيف أي إشي، إذا نسينا أي إشي. يعطيك ألف عافية. أنا كمان الله يسعدك، أنا كمان بدي أشكرك على هاي الفرصة. هي فرصة يعني هي رتبت الأفكار اللي هي أفكار يعني جاي في هذا المكان حقيقة. يعني المكان اللي موجوع، أنا دائما بقول إنه كل إنسان فلسطيني في جواه جرح لم يلتئم، وهذا الجرح هو اللي يحدد شكل علاقته. احنا يعني لا يمكن ان نفترض انه المواطن الفلسطيني سيتعامل بعقلانية بمنطق حسابي بارد تجاه المتغيرات. الانسان الفلسطيني مجروح، هذا جرح عاطفي عميق وله دلالات تاريخية كمان، وبالتالي علاقتنا مع الاشياء هي تختلف عن اي علاقة تحكم اي حدا موجود خارج فلسطين، مش من باب الأفضلية، لا من باب الجرح العاطفي هذا اللي موجود جوا حدا فينا، اللي بيخلينا دائما نتناول الأشياء بمنطق ثاني وبزاوية أخرى وبنظرة مختلفة. هذا اللي أنا حسيته حقيقة من بداية اللقاء وحتى هذه اللحظة، وهو من الممتع دائما أنت تمر عليه وترتب أفكارك تجاهه. يعطيك ألف عافية، تفضل. شكرا جزيلا، وفرصة يعني أتمنى إنه الناس يعني تكون بالنسبة لهم هاي زاوية ممتعة إنه يسمعوها ويتفاعلوا معها. هي ممتعة ومؤلمة يعني ممتعة بالجانب الشخصي فيها فعليا طوال الوقت، ممتع بكيف قديش الواحد ممكن يلاقي مشتركات خاصة بمقدمتها، يعني بحتى فارق التجربة أو فارق الأجيال بتحس إنه في إشي قاعد بتكرر تحت الاحتلال طوال الوقت يعني. وبنفس الوقت المؤلم من إنه لما تيجي تحكي على الواقع كواقع حقيقته وتفصله صادم فعليا حتى للي إلي وإلك بجوز لما تيجي تصفتها الصورة بالكامل يعني. يعطيك ألف عافية وشكرا أمير. شكرا الله يعطيك العافية. شكرا جزيلا لكم، يعطيكم ألف عافية. قبل ما أنهي بدي أشكركم مرة تانية على دعمكم واستثماركم في محتوى تقارب من خلال الرابط الموجود في الوصف. شكرا على مشاركتكم، أسئلتكم، مقترحاتكم للمواضيع، مقترحاتكم للضيوف دائما، وشكرا على مشاركتكم هذا الحوار مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. يعطيكم ألف عافية ونراكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب الأسبوع الجاي.